أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. جزاكم الله خير. لو ما عند كمان أدبي نخبركم زمتهم نايلوم ما عند خاء كم ناي بقدم يكوينا مجمع تقدم مجمع رجل لحراي مشاركة بليس. سقيت وليهم لحراي مشاركة نجبر ሕጂ ከዓ ቅድሚ ምጅማርና ሰምሃር ይበሃል። ብቐዳማይ ምናልባት ዘይነበርና ሰብ ተኮይና ሰምሃር ስዒድ ይበሃል። ላይፍ ኮቼ ዝኾነ ሕቶት ኣለና ወይ ገለ ዳሕራይ ክንሓትት ንኽእል ኢና። ንሕጂ ግን ሓንቲ ሕቶ ኣላትኒ መጀመሪ ሌክቸርና ናብ ኣኸብለ ክትሳተፉ ከዓ ተስፋ ገበር ማለት እዩ። ንሓደ ሰብሲ እንታይ እዩ ሙሉእ ዝገብሮ? ሙሉእ ሰብ ክበሃል ከሎስ እንታይ እዩ? ኢድና ሓፍ እንዳበልና تيجان أخو تيجان. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامحار بارك الله فيك وجزاك الله خير. ملوء اللهم بجيك رب العالمين. تعطي بس الساعة. تبوت ملسي. يعني سبك the same day also. عزو يدحف تبلغ على تلو بعلى خبا قبل الله خي نحري أبشات نعم يبلا الوانبر يدحف تبلغ لنا. اوكي خير تفضلي. خير مجال. السلام عليكم. سامحة جزاك الله خير إن شاء الله فتني I don't know خمتي حسب الله طاينه so مول سبك بحال طاينه it's somebody قلب زلوا وهم همان you know like ناي مول ناي حنقول تعنا زلوا. اوكي صبوا ميرسي جزاك الله خير. كان أسوقه تيدا حافيرنا دينا لو ما عندي ولا تينا سقينا قلا موتيفيت بقرب. اوكي تفضل يونس. I think you're له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير. السلام ورحمة الله سمحان وبركاته. قدامنا كم تقولوا أستاذ تجاني ملو بذكر ربي ملو بحث شوية لندن كم زمة قدامي عقل خونا له ممين ما أنت بقول زي فلالي خونا له ملو زبح السب معلش. هجتا صبوت ملسي يونس اتا حتى متى موركس نصر ملو كنقول كلناس كمزي رب العالمين perfect. رب العالمين طرح عندي جن حدا سبسي أبزي كل خمزي أتخينوس بقى أخول الله نبلا. ممكن نعمة تفضلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أنا هاخمت حساسات من بهالسبب. طبعا كنت دولو يلا ندي جن بيت الزكاة أنا كهول جزء الحمد لله كانت خير خيرة إيمان جل كمان. معلش شوي حد يسمعكم. أنا تحدي تحيتوا دمت سيسمعكم. بيت الزكاة أنا كاس كل جزء الحمد لله إنك خير خيرة إيمان جل كانت خير خيرة كمان. أوكي أوكي طيب. أوكي عبد سليمان. السلام عليكم. بقدم نت جزاك الله خيرا بدحريوتي
كم تجاني زبولو نص حدا خفلتي من ملو تبلا الله يو لكن أبسر أبنا ناس ودي سمنا برانترينا بكل شنخاتك كل خفلي دمالاكا بقلو قداي زتت زبالكا زي كونكا انتاي دا بالانس زخوني نابرا كله كله بالانس كهلوكا خلو نأبنت ما بنت نحادو قداي زيادة كي سحابكا نتحادو قداي زيادة تسحبكا بتحادي فخوص كبلي سلازي اتي كم تايد بقول لكم ترسل على سلم زبالو لا لا اتا الدنيا خا كنت أبدينا خنا برك الله خاصة خمسة أخيرة زي كم زي أخيرة زي اللي أو أخيرة تقولنا أخيرة برك الله خدمة خنا الدنيا زي اللي نخلو تبالانس إسكا بكل شيء نقاط ما بأكلاوي تحساسباوي سمعتاوي زخلو حد نت غير كات كيت الله أعلم جزاك الله خير أستاذي بدعم صباح ملسة thank you أم أحمد. السلام عليكم جزاكم الله خير. أنا كنت مثلا نفتني أول شيء الكمال لله وحده لا شريك له. بس ملء سب نبلون نحرقينها يعني عقل زخنة سني للسمع زمزازن تقوى زلوا إيمان زلوا رب سرح تي كل زين نسب بالكل نسب دي حس يعني تخمت النفس صوتون نحاول فوت له حق أن يخون له زخنة نجار بحد تمركز خير له زمزازن خون له فرح رب خون له إذا إن شاء الله زي أتمثلني مرة صباح ملسة ما شاء الله كنا كله صحيح جيجا ملسي يلا نسقى حجي ما شاء الله أوكي حدا نيمود هذا نوصلنا يدحف دبرت ولا نيمود هذا تزي لكن كنكتلنا أوكي بقى نجمرينا مو أوكي تعزبولكم رب طرح ملئنات الكمال وبرفكشن كله خاب رب طرحي كم سب أبزي أقل سب what makes a person هذا سب اللي اعتبر هجي سب جن ناتو ملؤ كبحال انت خوينوسي هجي نعابنت نبل حدا جيزا نحنا تمرتي عبز خبت إيه مستمر أخو مسولدكو كم زخوني أب كم تصحبو بقى كل نجار شعو كل خوين اللي يعلو إلنا نتم نموني اتي ملئنات شعو أبكم وتات زملا كويني يسمع عنا حدا جيزا حج زي ملئنات ناب كم آندا انتاي مالتي ملؤ كبهال كله سبكة انتاي مالتي لما انت الرينا مالتي حج حدا سب كم تقبلوا تصنحكو وي بسلز التمرعوة وي كا سرح سلزلوه وي سلد سلزلوه وي قولعو سلزلوه إذن عخا أب هيوتكا ملئنتك أي وسخلكاني إزيوم انتايم زبهالو إزيوم الجام كمزي روس كمزي ناتكا تبركتهم أب هيوت وي نبركتو نجرات وي حلافنت يوم زيوم كلهم كنقلصهم صنحنا مالتي جن نناتنا نعنا جن كم سبسي يملؤ لنا دو تيلنا حاتيتنا نو أي ملؤ لنا مخنياتو ملؤنت كابي متص كاب مجمرتا اتا من يخسخا مفلات كان كابي كان نمنتا يخاخ أبز الدنيا زلخا إذا هجي نامنتا يمسلنا نابتي ناتنا امنت مالتي اتي ناتنا امنت كا مستي ناتنا علامة انت دا تلاقيبو حجة أبسلمنا ملئنت انتايو مستا روح حتجمر روح كاني مجمرتا رب العالمين دأتولنا بقى فطر مسبلنا شعاع ملأت كوينا سلمتا يدا يوم موزيوم أبني عالم زولوسي زي ملؤنا كم زي ملؤ كومبليت زي قبرنا تيلنا حجنا أبنت مرعى تيلنا مرعى حجي وي سباي وي سبيتي أب هيوتنا خنا متصخلنا بارتنر
نعنا ناتنا identity ويتي مننتنا زي كونسي بأنصارو companion يوم كمزي ካልኣይካ ረፊቕ ኣብ ሂወትካ ከምኡ እዮም ሕጂ ነቲ ሂወትካ ሙሉእ ዘሎስ ከም ረፊቕ ግን ምሳኻ ይኾኑ ማለት እዮም ቆልዑ ተይልናኸ ናይ ረብ العالمين ሶም ከዓኒ ብለሲንግ ናይ ረቢ እዮም ያኒ ንዕማ ናይ ረቢ እዮም ሓላፍነትካ እዮም ግን ነቲ ናትና ሙሉእነት ግን ኣይሙሉእሉ ኣየጉድልሉ ስራሕናኸ ከምኡ ስራሕና ከዓ ነቲ ናትና ወይ ገንዘብ ከም ፀልና ድዩ ወይ ከዓ እቲ ሼር ንገብሮ ነገራት ኣብ ሂወትና ዳ እምበር ብኡ ዓቐናትና ኣይምዘንን ሰልድኻ መሳርሒ እዩ ዳ እምበረይ እቲ ናትና ሙሉእነት ናይ ልብና ኣይመልኣልናን እዩ ሕጂ እዚኦም ነዚ ኩሉ ናትና መንነት ሲ እንታይ እዩ ተይልና ነዚኦም ኩሎም መንነት ናትና ኮምፕሊት ወይ ሙሉእ ኣይገብርዎን እዮም ምክንያቱ እዚኦም ኩሎም እዚኦም ናይ ደጋዊ ነገር ኣብ ደገ ኣብ መፂና ኣብ ዱንያ ዝተዋሃብናዮም ነገራት ንረኽቦም ነገራት ስለ ዝኾኑ እንተደኣ ብኦም ሙሉእነት ጌርና ወይ ኣነ ምስ ተመርዓኹ ወይ ምስ ወለድኩ ወይ ገለ ኢልና እቲ ናትና ሙሉእነት እንተደኣ ናብኦም ኣፀጊዕናዮ እንታይ ንኸውን ከምዚ ፍራጃይል ከምዚ ድስበር ነገር ከምኡ ንኸውን ምክንያቱ ዝኾነ ነገር ወፃኢ ነገር ካብ ነፍስና ኩሉ ነገር ክንከስሮ ንኽእል ስለ ዝኾንና ሽዑ ምስ ከሰርናዮ خلاص እቲ ናይ ሂወትና ሙሉእነት ዘይብልና ኮይኑ ይስማዓና ከምዚ ጎደሎ ኮይኑ ይስማዓና ንኣብነት ላሰማሐላ ሰብኣይካ ወይ ሰበይትኻ መውት ወይ ኣዴኻ ወይ ኣቦኻ ወይ ሓውኻ ወይ ደቅኻ እዚኦም ኩሎም ክንከስሮም ንኽእል ስራሕ ክስኽሰር ይኽእል ኩሉ እዚታት እንተደኣ ተኸሲሩ ሽዑ እንታይ ንኸውና ንሕና ኣብኦም ማራ በቃ እቲ ሂወትና ናብኡ ፀጊዕናዮ ተፀኒሕና እንታይ ንኸውን ከምዚ በቃ ኦርሙዝ ሸዋሕዋሕ ዝብል ከምኡ ንኸውን ማለት እዩ ኦኬ ሕጂ እስልምናሲ እንታይ ኢሉ ንሰብ ይገልፆ ክንርኢ ኢና ሙሉእነት ናይ ሰብሲ ከመይ ኢሉ ይገልፆ ክንርኢ ኢና ሕጂ እዚኣ ረብ العالمين ንዓና ኦልሬዲ ክብረት and identity ሂብናይ ከም ሰብ خلاص خلق መሰበለና ሂብና ማለት እዩ ኣብ ቁርኣን ካ እንታይ ይብል ولقد كرمنا بني آدم رب العالمين سو اوريدس خلق الناس بعلوها እቲ ክብረትና እቲ identity ናትና ሂብናይ ሕጂ ካብ ካልእ ወላ ሓደ እዚ ካልእ ኩሉ ናይ ዱንያ ነገር እንታይ ይኸውን ኣሎ መወሰኽታ ንዓና ደኣምበረይ እንታይነትና ንዓና ኦር መንነትና ኣይኮነን ሕጂ ካብዚ እንታይ ንመሃር ማለት እዩ ወይ መርዓ ድዩ ወይ ስራሕና ድዩ ወይ ዝኾነ ስታተስ ኣብ ሂወትና ደሎ ንበፅሖ ነገራት ኩሉ እዚኣቶም ነገር ናይ ዱንያ ኩሎም ነገራት ንዓናስ እቲ መንነትና ኣየብለናን ኣይቀይረናን ሕጂ እዚኣ ተመፂና እንታይ ይኸውን ማለት እዩ ንኣብነት ኣንሕና ኣስላም ኢና ምሽ ኦኬ ኣስላም ዘይኮኑ ኣብ ረቢ ዘይኣምኑ ሰባት ስቲል ሙሉኣት ምዃኖም ሕጂ በዚኣ ንፈልጥ ማለት እዩ ምክንያቱ خلقا ናይ ረብ العالمين ስለ ዝኾኑ ከምታ ንዓና ሩሕ ዝሃብና ንዕኦም ካ ሩሕ ሂብዎም ተኸሊቖም ولقد كرمنا بني آدم ክብል ከለኻ ንኩላትና በኒ ኣደም ከሪምና ረብ العالمين ሶ ኩላትናስ ኣብዚኣ እንታይ ኢኳል ንኸውን ማለት እዩ ሕደ ንኸውን just because ሓደ ኤክስትራ ስለ ዘሎ ወይ ዝኾነ ዘሎስ ካብ ሓደ ንሓደ ከምዘይ ንበልፅ ኣብዚ ንፈልጥ ማለት እዩ ኣብዚ ኸ እንታይ እዞም ኩሎም እቲ ናትና ሶል ይኹን እቲ ኩሉ ኣብ ሂወትና ሓላፍነት ደሎ ገለ ኩሉ ብዕላማ እዩ መጀመርታ ረብ العالمين خلق መሰበለና فإذا القرآن تايلنا فإذا سويته ونفخت فيه من روحي أبقى خلو الروح يبنا مش شعو مولى السبات كومبليت كوينا بقى جسد وروح زلنا سبات كوينا مالتي أمو هازخا بمن بتي كبور فتارينا مالتي حجي كبرت نايسب ملؤنت نايسب ناي كله مالتي أمنتي دي أمنتي ناشتو عبيتو كلاتنا ملؤات مخانا بزيات تفطرنا يا رب طرح بتي أروح ذهبنا كاب ربي خلق أنا يا رب مخانا بزي أنا أمن مالتي حجي إذا قل
اتناتك فاليوتي نعيس كخونا اللو تبلو كمز مسرت كمز انتي يخون بمنتاي دايمو حف يبلكا تناتك فالي نجر ست مسرت استيو حف دبلو تناتك تيلنا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إلى رب العالمين القرآن أتوم دخبروا مور زبولخا نرب العالمين كل جيزة هلاون نهنا رب العالمين زردوا مالتهم بقى every minute أبزا دغزي رب رين الله رب الله كل نجر connected مس رب تخينا بقى توم إساتهم بقى ثقي تخينك اتناتك كبرتن حف يبلو مالتي حجي زغلو ናይ ስድራ ቤት ዕቤት ወይ ዓወት ንበፅሖ ወይ ገለ እሱ ደይኮነ ሓፍ ደብለናሲ ብኣንፃሩ እንታይ ተቕዋ ግን ሓፍ የብለና ማለት እዩ ሕጂ እዚ እንታይ ንርኢ ምስ ስድራ ቤትከ ስድራ ቤት ተለውና ኸ ከመይ ጌርናስ ሙላኣት ንኸውን ሕጂ እስልምና ስድራ ቤት ክህልውና ከለዉ ኣብቲ ስድራ ቤትናትና ክንጠፍእ ኣብኡ ኣይደልየናን ንኣብነት ተመርዒና ንበል ተመርዒና ሓዳር ንገብር ንወልድ ረብ ብዙሕ ዝሃበና ኒዕማ ንኣትዎምሽ ሽዑ خلاص ንሱ ጥራሕ ሂወትና ንሱ ጥራሕ ክስታይና ክኾን ከም ዘይብሉ ማለት እዩ ኣብኡስ ኣቲኻ ስኻሲ ብኣንፃሩ ትህብ ኢኻ ዳ እምበር ኣይትወድእ ማሲ ትናትካ መንነት ኣይጠፍእን እዩ ዘሎ ምክንያቱ ስኻታ መጀመርታ ሰብ ምዃንካ ጥራሕ ሙሉእ ኮንካ ኣለኻ ማለት እዩ ሕጂ እዚ እንታይ ክንፈላለዮ ኣለና እቲ ናትና ሓላፍነት ክንፈላለዮ ኣለና ካብቲ ናትና መንነት እቲ ምምርዓው እቲ ቆልዓ ተሓዊ ሓፍቲ ደቂ ገለ እዚ ኩሉ ምዃን ፓረንት ምዃን ስድራ ገለ ምዃን እዚ ኩሉ እንታይ ንዓና ሓላፍነት ናትና ኢዳ እምበር ኣይደንቲቲ ናትናስ ኣይኮነን እቲ ናትና መንነት ኣይኮነን ማለት እዩ ሕጂ ንሕና ቀደም ኣነ ኣብ ኣስመራ ከለኹ መንነት ክንታይ ሰስ ኤርትራዊት ተኾም እየ ዝሓስብ ነይረ ሰጋዕ ዝቐረባ ግዜ ማለት እዩ እቲ መንነት ናትካ ግን እቲ ሰብ ምዃንካ ረብ ልዓለሚን ዝኸጥልካ ሰብ ምዃን ሩሕ ዘለካ ምዃኑ ማለት እዩ እሱ ከዓ እንታይ መጀመርታ እስኻ ሰርቨንት ናይ ረብ ልዓለሚን ምዃንና ማለት እዩ ኣንሕና ንረብ ልዓለሚን ናቱ ጉዝኣት ምዃንና ናቱ ሰራሕቲ ናቱ ንዑ በቃ ንዑ ሰርቪስ ንህብ ሰባት ምዃንና ማለት እዩ ድሕሪኡ ኸ ኩሉ ግዜ ኸ እንታይና ሰባት ኢና ኻ ኩሉ ግዜ ኸ ሰባት ኢና ዝኾነ ይኹን ድሕሪኡ ዝመፅእ ነገራት እዚ ሓዳር ስድራ ስራሕ ኩሉ እዚታት ብድሕሪኡ ዝመፅእ ነገር ማለት እዩ እምነት ኩሉ ነገራት ማለት እዩ ሕጂ እዞም ኩሎም ከ ነቲ ናትና ሩሕሲ ሰርቭ ክገብሮ ያዕኒ ንዕኡ ክሰርሕሉ ኣለዎም ክድምስስዎ ደይኮኑሲ ብኣንፃሩ ንዕኡ ይሰርሕሉ ሕጂ ኣነ ምልኡ እንተኮይና ዘምፀናዮ ስራሕ ይኹን ዝተመርዓናዮ ዝወለድናዮ ወላ በይንና ንኹን ወላ በይንና ኣይንኹን ኩሉስ መሳርሒ ነታ ረቢ ዝሃበና ሩሕ ይኸውን ኣሎ ማለት እዩ እምበር መንነትና ንኸይኮን ማለት እዩ ሕጂ እዚ ከዓ እንታይ እስኻስ በይንኻሲ ኩሉ ግዜ ወላ ብፋሚሊ ይሓሉ ወላ ገለ ኩሉ ግዜ ናትካ እቲ መንነትካ ክትሕልዎ ከም ዘለካ ማለት እዩ እቲ መንነትካ ብምንታይ ትሕልዎ ሓደ ፐርሰናል ብሰላትካ ብዱዓኻ ነፍስኻ ተዕብያ ስቕታ ናትካ ናይ በይንኻ ስቕታ ታይም በቃ ብስቕታ ቦታ ክህልወካ እዚ ኩሉ ሕጂ ስድራ ሃልወካ ኣይሃልወካ በይንኻ ነገር ኣይትንበርሲ እዚኣስ ክቕየር ከም ዘይብሉ ማለት እዩ ኣብ ቁርኣንካ እንታይ ይብለና ረብ ልዓለሚን ولا تزير وزيرة وزرة أخرى كل تي سبسي صباح نقو رب العالمين بيننا كنمتينا سدرانا دقنا حواتنا قال حيزنا يكون أنا بكلم رب العالمين تطوب كنبل بيننا إنا خمت شو بيننا متينا بزعبها نفسنا كنحتت كنجمرينا مالتي حجز انت يتقبلنا زلو بك أنا حناسي already ሙላኣት ሰባት ኮይና ስለ ዘለናስ ሓላፍነት ስለ ከም ዘለና ናይ በይንና ማለት ቶም ካልኦት ኩሉ ሰርቪስ ገብርዎ ንዓና ማለት እዩ እዚ ከዓ እንታይ ይህበና እቲ ሙሉእነት ወይ ከዓ እቲ ጥርሑ ንኸይትኾንሲ ከምዚ
ናብ ውላድ ናብ ቆልዓ ናብ ሰብ ናብ ዝኾነ ነገር ኣብ ዱንያ ዘሎ ነገራት ማራ ናብኡ ኣታች ክንከውን የብልናን ያኒ በቃ ምስኡል በቃ خلاص ኣንሕና ትናትና ኣታችመንት ምስ ረብ العالمين ጥራሕ ኢና ፍጡራት ናቱ ኢና ምስኡ ጥራሕ ኢና ኣታች ንኾን ትኻልእ ነገር ከምዚ ከያዳይን መጻአይን በቃ it's not something ምሳና ዝብል ኣይኮነን ሕጂ እዚ ከዓ እንታይ ብዘይ ዝኾነ ነገር ከምዚ ቂምታ ድዩ ወላ ሓንቲ ኸይብልና ነፍስና ከይከሰርና ንነብሮ ማለት እዩ ረሱል ላ ሰለም ከ እዚ ኩሉ ኣብ ስርሑሲ ብጣዕሚ ተወፊዩ ኩሉ ብኩሉ ተዋፋይነት ሰርሕ ነይሮምሽ ግን ንነብሱ ኸ ናይ ስቕታ ታይም ነይርዎ ድሓስበሉ ንረብ العالمين يعني عبادة زقبرلو نفسه زبل حلو كله ازيتات كا نعو كا ناتو تايم كا نيروي حج حراري زين انتي نبل انس ويسو اي ويسو بيتي نعي كومبليت زقبرني كمزي ملو زقبرني نبل كم زاربا حج ولا نأمنلو اين أمنلو جن كم زاربا نوصو زاربا زي جن انحنا انتي كخونالو instead of زاربانا ولا ينأمنلو تقول جيزة نزاربو كل جيزة أبوشتي أنا كلت عينت مايندين زلنا أبتي سابكونشوس بحالالو مخزن ناي حنقولنا مخزن مخازينو لو بدحريت كل جيزة زخزن حج نسو زبال كايو دود سامعو كل يدخزن حج انت الآن احنا ولا نؤمنلو أي نؤمنلو وأنا كوا بقى واي سو أي وي بقى استزيلا بقى سبيتي استزيلا ملئتي أنا بزيبقوم ملئات هيكونان إلنا كنزارب كلنا إذا انت يخون يخزن مالتي شعو دحراي تتخزينو خدحراينا من تايخيد ناب امنتنا خون ونخون يزخيد شعو كنكسرام كهلو كهلو انت ينخون شو حيلنا نودق نسبار مالتي جن انت يداخل بالنا كل جزء انا الحمد لله ملئت رب العالمين خليقني اتي زمر عوو مسايز قبر سبكا نعي رفيقناتي كمبانين شيب يدا أمبر نعايز من لأنس يكون أنا already أبتي خيد كله خبتي relationship ملأت خويني إذا خيد زلخ قلعتي دك إيه كذا same كلاتنا حجي كم زحر حريزة منفعة مثلنا ويقلا خمز ربا كم بهالي سبوا يعني خيد تقدسنا وي دك إيه هوتي دك أنا أبزك دك إنت هوتي لندك إن ليز نبر قال ملا نبل مالتي حج إزخة جيجا يخون له مالتي مخنياتو هيوتك already معنا اللوا يهالوا كادك يهالوا كاس اتس اكسترا نجاري ترخب كايو تصبق ايرخب كاينكا بقى بزي يقدس مالتي مخنياتو احنا already ابزي اممصينا كال علامه سلو زلو السخا ملو غير رب العالمين نحدد عبي علامه اتخال شعو اكسترا نغبرو نجارات دصابابو او وي مشالا لمغلا يخون مالتي حجي احنا ابزي تاينبل instead of دقي هيوتي يوم قال نبل هيوتي معنى اللواي اتوم دك ايكا ناتي بارتيو ابتي نايتي معنا تي هيوتكاس نايتي معنا ناي هيوتكا ناتو بارتيو سرحي كخومو انا سرحي تبيلا دا بقى سرحي نعي كل نجاري تيلناها كومو حجها ازخاس سرحي كا نتناتي فاليو حجانا لايف كوتشي نتناتي مسراتات زقلصلو سرحي كون العلي ايكونن مالتي هجي إذا خانتاي أنا حناسي فرق خمسة يكوننا ملأت كمخنا رب العالمين كا نظام ملء تجيرو ذهب الناس مزخون نجر ركبات حدار دي دك دي جلملتا مسأتهم سي أنا حناس رب العالمين trust يذهب الناس زلوا ده أمبري كم زي إن كان عخا قدولة إخاد الغامو إن كا يكون عند بكالو إن كا زي trust نعخا حزل لي أو متقلي صبو يركا حزو كومو ده أمبري إن كان مملأتاناتك أيكونه شعو انتي ملو نفس سب كوينا انت دا مينا نفسنا أتينا شعو انتي نخون نابتي ناب حواتنا دي ناب صدرانا دي ناب دقنا دي ناب سبعينا دي كمزي صقعتنياتات دي كوناس بأنصارو احنا كونتريبيوتينا نقبراو كمزي نبركتو نجر يدهلونا زخون شو انتي نخون سخماي نخون ني نابت قدايت مالتي أبزغ حجي انتي حجي رب العالمين مش ملئتي جسد روح جيرو خلقنا مشالله
اوكي حجهم خلقنا هلو حلافነት ኣለና ማለት እዩ ምክንያቱ ረብ العالمين ነዛ ነፍስና እውን ትራስት ሂብና ኣሎምሽ ሕጂ ኦኬ ታ ትራስት ኩሉ ግዜ እቲ እምነት ማለት እቲ ረቢ ዝህበካ እዚኣ ኣማና ኢሉ ዝህበካ ረቢሲ ብምንታይ ክትሕዛ ኣለካ ፅቡቅ ጌርካ ምሽ ሕጂ እዚኣ ወላ ሰብ እዛ ክዳን እዚኣ ኣማና ጌርካ ሓዘለይ ተይልካ ሰብ ፅቡቅ ጌርካ ትሕዛ ወ እዚኣ ናተይ ኣይኮነትን ኢልካ ፅቡቅ ኢካ ትሕዛ ከምቲ ናትካ ድርቢቢ ተብሎ ገላ ኣይተብላን ኢኻ እዛ ነፍሲ ከዓ ናትና ስለ ዘይኮነት ረቢ ኢንኩመ ኢሉ ይብና ኣማና ኣሎምሽ ኦኬ ሓላፍነት ጌርና ሽዑ ንሕዛ ማለት እዩ ሓላፍነት ክንብል ከለና እንታይ እዩ ወላ ኢቭን ስድራ ይሃልወና ሕጂ መብዛሕትኡ ሰብ ኣብ ምንታይ እዩ ዝጠፍእ ኣብ ስድራ ክምስርት ከሎ እቲ ናቱ ክስታዩ እንዳጠፈ ይኸይድ ሕጂ እቲ ሓላፍነት ኣብ እስልምና ፅቡቅ ገይሩ ክሊር ገይሩ ይገልፆ ማለት እዩ ነፍስና እንዳተኻናኸናሲ እንኮላይ ንኻልኦት ምሳና ዘለዉ ከመይ ጌርና እቲ ትራስት ንሕልዎ ሓደ ቀዳማይ እቲ ሓላፍነት ኣብ ርእስና ዘሎ እምነትና ማለት እዩ እቲ ንረብ العالمين ዒባዳና እታ ምሻሎ እታ ነፍስናሲ ንኸም እያ ተኸሊቓ ዘላ ምሽ ሕጂ ሰላት ኩሉ እቲ ንዓና ኢማንና ዘበርትዐልና ነገር ይኹን ወላ እቲ ኣብ ረቢ ንክንቀርቦ እቲ ሓቅነትና እቲ ጥዑያት ሓቀኛታት ክንከውን እዚ ኩሉ ሓላፍነት ተቐዳመይቲ ማለት እዩ ረብ العالمين ከኣብ ቁርኣን ከ እንታይ ኢሉ ያ አዩሃ الذين آمنوا عليكم أنفسكم እቶም ዝኣመንኩም እዛ ነብስኹም ሲ ሓላፍነት እያ ሕጂስ ነዛ ነፍስናስ ማዕረኽ እንትምንታይ ከነኽብራን ብሓላፍነት ክንሕዛን ከም ዘለና ማለት እዩ ዝኻ ካልኣይ ከ እታ ናትና ሩሕ እንኮላይ ንዓ እንታይ ንገብረላ ሓደ ነፅርያ እታ ልቢ ነታ ልብና ነፅርያ ምክንያቱ ሙሉ መዓልቲ ከይተረድአና ክንደይ በቃ ክንደይ ዘንቢ ክንደይ ረስሓት ብንሪኦ ብንሰምዖ ብንሓስቦ ብገለ ምልታት መዓት ትረስሕ ምሽታ ልብና ሕጂ እዚኣ እንታይ ከነፅርያ ኣለና ማለት እዩ ሕጂ እዚ እንታይ ንገብራ ነታ ናትና ሩሕ ከዓ ንምግባ ማለት እዩ ካልኣይ ከ እንተ ደኣ ዘንቢ ጌርና ኸ ኦፍኮርስ ናብ ረብ العالمين ተመሊስና ንዘንብና ክቕፍረልና ንልምን ማለት እዩ ካልኣይ እቲ ኩሉ ግዜ እቲ ናትና ንያ ንሪኦ ዝኾነ ነገር ክንገብራ ከልናስ ንሪኦ ኣብዚኣ ሕጂ መፃ ኣለኹምሽ ወሎም መዓንቲ ቮለንቲር ኣላትኒ ኣብ ናይ ረቲል ደብላ እንታይ ንያይ ኢለ ነፍሰይ የዘኻኽራ ምክንያቱ እንተ ደኣ ዘንጊዕና ከይተረድአና እንታይ ትኸውን እታ ናይ ብቐዳማይ ኢጎ ንብላ ነበርና ንሳ ትዕብልል ትጅምር እዎ ሰብ ክርኢኒ እዎ ሰብ ከምዚ ክገብረኒ እዎ ከምዚ ክብለኒ ፅቡቅ ክብለኒ ኢላሲ እታ ነብሳ እታ ኢጎ ናትካ ከየበለት ከላ እታ ኢንቴንሽን ናትካ ተፅርያ ኣነ በቃ ኩሉኻ ኢነል ኣዕማሉ ብንያት ምሽ እዚኣ ኣነ ረብ العالمين ክሕጎሰለይ እዚኣ ንሰብ ትጠቕሞ እያ ንዓይ ስለ ዝጠቐመትኒ እስከ ንሰብ ከዓ ትጠቕሞ ትኸውን እያ ምናልባት ከምዚ ናተይ ቀደም ጃህል ዝነበረ ሰብ ኦር ኣጋጣሚ እዚኣ ዘይፈለጠ ክህሉ ስለ ዝኽእል ድሓነይ ኣነ እዚኣ ከምኣ ኢለ ኢንቴንሽንካ ተፀብቕ ማለት እዩ ካልኣይ ከ እቲ ናትካ ውሽጣዊ ትከላኸለሉ ስኢልካ ኤክስፖዝ ዘይትገብሮ ማለት እዩ ኣብ ቁርኣን ከሽዑ ረቢ እንታይ ኢልና ኩሉ ነፍሲን ቢማ ከሰበት ረሂና እዚ ሕጂ እንታይ ማለት እዩ ረብ العالمين እንታይ ይብለና ኣሎ ኣንሕናሲ እቲ ዋትኤቨር ንገብሮሲ ያዕኒ ሓላፍነት ኣለና እዩ ኣብኡ እታ ዝገበርና ኢኻ ክንረኽባ ምዃንና ምሻሎ ሳልሳይ ከ ንጥዕናናን እቲ ናትና ጥዕናን እቲ ናትና ነፍስን ውሽጣዊ ጥዕናናን ክንከላኸለሉ ከም ዘለና ምክንያቱ ረብ العالمين እዛ ጀሰድ ፈጢርዋ ስለ ዘሎ እዛ ነፍሲ ኦኬ ጥዕናና ንከላኸል ካብ ዝኾነ ነገር ክጎድኣ ዝኽእል ነገራት ምግቢ ይኹን ኤኒቲንግ ዝኾነ ነገር ኣብ ሓደጋ ከውድቃ ዝኽእል ካብኡ ከዓ ንከላኸለላ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ኩሉ እንታይ ከም ካልእ ሰብ ኮይናት ነዛ ነብስናስ ንከናኸን ኣለና ማለት እዩ ምክንያቱስ ሓድሓድ ግዜ እንታይ ንኸውን ንኩሉ በቃ ንሰብኣይና ንደቅና ንሕዋትና ንስድራን ኩሉ ንከናኸንሲ እዛ ነብስና ግን ንመሓዙትና ንኩሉ ንስራሕና ኣብቲ ስራሕና ከይድና ነቶም
ኣስራሕትና ንኩሉ በቃ ሰርቭ ንገብር ነዛ ነብስና ንርስዕ ጉቡኣ እንታይ ትበልዕ ኣላ እንታይ ኤክሰርሳይዝ ትገብር ኣላ ድያ ጥዕና የርክባ ኣለኹ ድ ኩሉ እቲ ክገብሮ ዝግበአንስ ሓላፍነተ ይስክም ኣለኹ ድ ኢልናሲ ስለዘይ ንሓስበላ ሕጂ ካብዚ ኩሉ እንታይ ንገብራ ፅቡቅ ነብላዓ ማለት እዩ ዕረፍቲ ድቃስ እኹል ትረክብ ኣላ ድያ እዛ ነብሲ ክትሓምም ከለኻ ኸ እቲ ግቡእ ዒላጅ ትረክብ ኣላ ድያ ወይደር ዕረፍቲ ድዩ ወይደር ሕክምና ድዩ ዝኾነ ማለት እዩ ትረክብ ኣላ ድያ ኣብ ሓዲስ ኣብዚ እንታይ ይብለና ኣሎ ኢነ ሊጀሰዲከ ዓለይከ ሓቃ እታ ነብስኻ ወንሲ ኣብ ርእሲኻስ ሓላፍነት ኣለካ እታ ናይ ነብስኻሲ ስኻኻ ሓላፍነታ ተሰኪምካ ዘለካ ማለት እዩ ሕጂ እንተ ደኣ ንዕኡ ንግለክት ጌርካዮ ከምዘይ ናትካ ተሪእኻዮ ግን ሽዑ እንታይ ይመፅእ ከምዚ ንኣብነት መብዛሕትኡ ግዜ ዘጋጥም ከምዚ ናይ ነብስና ገዲፍና ንካልእ ሰብ ሰርቭ ንገብር ንደቅና ንስድራና ንመሓዙትና ወይ ንኩሉ ንገብር ምሽ ሰርቭ ሽዑ ደይ ሳክሪፋይስ እየ ዝገብር ዘለኹ ድሓን ንዕኦም ኢለ ይድሕሕ ኣለኹ ንብል ግን እዚ ኣይኮነን ብኣንፃሩ እቲ ካብቲ ሓላፍነት ናይ ነብስናሲ ካብኡ ውድቀት ወዲቕና ኢና ደኣ እምበረይ ፌይለር እዩ ደኣ እምበር እትስና ሳክሪፋይስ ኣይኮነን እዚ ኣንሕና ግን ከምኡ ኢልና ንነብስና እንታይ ንገብራ ወይ ንቕሽሻ ወይ ከዓ ከምኡ መስለና ሰኣን ምፍላጥ ማለት እዩ ሕጂ ራብዓይከ ሬስፖንሲቢሊቲ ናይ ኣተሓሳስባናን ናይ ሓንጎልናን ከኣለና ከምቲ በቐዳሚ ዝበልናዮ ኢጎ መዓት ኔጌቲቭ ሓሳባት ይመፀና ሕጂ ነቲ ኔጌቲቭ ነገራት ኮንትሮል ንገብሮ ካልኣይከ ዝጠቕመና ዝኾነ ኖውለጅ ክንገብርሲ ግቡእና እዩ ምክንያቱ እታ ሓንጎልና ክትመሃርን ክትምገብን ስለ ዘለዋ እንታይ ይጠቕመኒ ካብዚኣ እንታይ ይመሃር ካልኣይ ኩሉ ነገር ካብ ጥራዝ ካብ መፅሓፍ ካብ ትምህርቲ ከድካ ግለ ጥራሕ ኣይኮነን ኣብዚኣ ደቕ እዚኣስ ሰብ ይዛረብ ኣሎ ኣፍ ከፊቱ እንታይ ይብል ኣሎ እንታይ ክመሃር ይኽእል ኣነ ንዓይ እንታይ ይጥቀም ካብ ምሻሎ ናብ ካልእ ነገራት ፎከስ ትገብር ሓደ ግዜ ገለ ካብ ከምኡ ግን እንታይ ክመሃር ይኽእል ሕጂ ኤቭሪ ዴይሲ በቃ ኤቭሪ ሞርኒንግ እንታይ ትገብር እንታይ ትመሃር ሓንቲ ኣላ መራ ሰክሰስፉል ዝኾነት ጓልሲ እንታይ እዩ ብዛዕወታ ኣብፅሒኪ ኢሎም ምስ ሓትዋስ እንታይ ኢላ መሊሳ ኣቦይሱ ኩሉ ግዜ ገዛ ወፅየ ክመፅእ ከለኹሲ እንታይ ተማሂርክሎ ማዓንቲ ኢሉ ይሓተኒ ኖ ሎማዓንቲ ከምዚ ጋጢምኒ ከምዚ ኮይነ ወላ ከምዚ ሕማቅ ጋጢምኒ እሞ ኦኬ እንታይ ተማሂርኪ ኩሉ ግዜ ፎከሱ ናይ ኣቦይሲ እንታይ ተማሂርካ ካብዛ ጉዳይ ወላ ሕማቅ ትኹን ወላ ፅቡቕሲ እንታይ እያ ትምህርቲ እያ በቃ ኩላ ላይፍሲ ትምህርቲ ምዃና ማለት እዩ ሕጂ ሓምሻይከ እቲ ናትና ኣክሽንስ ወላ ትምርጫናኸ ናቱ ሓላፍነት ክንመርፅ ከለና ክንብል ከለና ሲ ስኡልና ዕምት ኢልና ዘይኮነስ በቃ ሓሲብና ፅቡቅ ጌርና በቃ ምሻሉ ብኩሉ መዳያቱ ርኢና ንመረፅ ማለት እዩ ካልኣይ ናትካ ደሲጅን ከዓ ክኸውን ኣለዎ ዋንስ እስኻ ኣዳልቲ ኮይንካ ካላስ ካብታ ድባለቕካ ዕድሜኻ ናትካ ደሲጅን የስ ስድራኻ ጋይድ ገብሩኻ የስ ኣሕዋትካ ጋይድ ገብሩኻ ኩሉ መሓዙትካ ሰብ ትምህርቲ ኩሉ ኣብ መወዳእቱ ግን ዝኩሉ ጋይደንስ ንዓኻ ሓንጎል ረቢ ዘተሓሳስብ ዘማዛዝን ኩሉ ሂብካ ስለ ዘሎ ዓቕሊ ስለ ዘለካ ነዚ ኩሉ ተጠቂምካ ኦኬ ሕጂ ኣነ ኣብ ምንታይ ደስጅን ኣነ ኣብ ምንታይ ውሳኔ ይበፅሕ ኢልካ ብናትካ ውሳኔ ይኸውን ኣሎ ክስቶ ከምዚ ኢልኒ ኖኖ ሓፍተይ ከምዚ ኢላትኒ ሰብኣያ ከምዚ ኢልኒ ሰበይተይ ከምዚ ኢላትኒ ደቀይ ከምዚ ኢሎምኒ ደይኮነስ ኖ ሰሚዕካ ናተይ እንታይ ይደስጅን ነፍሰይከ እንታይ ይደስጅን እንታይ ኣብዚኣስ እንታይ ውሳኔ ትወስድ ኢልካ ነቲ ውሳኔኻ ባዕልኻ ትወስዶ ማለት እዩ ካልእከ ንሰብ ተቋርፆ ብሌም ምግባር ብሰንኪ እኮ ኣነ ኮ ብዝበፂሐ ብሰንኪ እኮ ከምዚ ገይረ እሱ ኮ ከምዚ ገይርኒ እዚ ኩሉ ሕጂ እንታይ ካብ ከምኡ ግን ናብ ነብስኻ ተጠዊኻ ኦኬ ኣነ እንታይ ገይረ ኣነ ብዚኣ እንታይ እጃመይ ምክንያቱ ኩሉ ብሌም ንገብሮ ንሰብ ንወቕሶ ንዱንያ ንገለ ናትና እጃም ስለ ዘላ እታ እጃምና እንታይ እያ ኢልና ንሕሳብ ማለት እዩ ካልኣይ እቲ ናትና ክንጋገ ከለና ኸ ያዕኒ ንዕርዮ
مشالو كله أب الدنيا دلو سب زي جاجة سب يلا جن نعريو سو الناس بقى تجاجي الناس خلاص جيجا دحان سب جاجي قال الناس سقيلنا تجيجا نفسنا كتجبر سو الناس أين قرفانينا بأنصارو تجيجانا تجاجينا تلنا ندعرنا كابزي آخر أي تغيت الدقم نغيت الدقم كمين لا جبرنا قال ملتات نبل مالتي حجي قرب حلف حلفنا والكو خيري مهناتو جيزي خيس لو زولو متان بارتيسيبيت كنقبر كلاتنا قال إيكا شد الشيخ responsibility أب جيزخا حلافنتن صعرن أب جيزخا نتا جيزخا الدنيا وان تايم انداتو هابكا كلاتنا معاش نموت رب العالمين رح يدفلتا ويدر 10 عمت 30 5 7 8 9 we don't know أب منتاي عمتنا سو زا جيزا زيا تحلف دقس لزي تملس كمي جيرنا بروتكت نقبرا كمي جيرنا نكالا خللا ምክንያቱ ሓራሪ ዘኸይ ትረድአና ኣብ ቴሌፎን ክንደይ ሰዓታት ኣብ ገለ ዘይድለና ክንደይ ሰዓታት ገለ ንገብር ምሽ ሽዑ እኮ እዛ ታጊዘ እኮ ሓሊፋ خلاص ኣይትምለስን እያ ነቨር ኣንሕና ግን ኣብኡ ከምኡታት እንታይ ንገብር በቃ ኣብ ቀፍላ ንነብር ምሽ ኢልና ንህቡ ከይተረድአና ኢንስተድ ኦፍ ንዓና ዝጠቕመና ነታ ነብስና ዘለዋ ሓላፍነት ኣብ ከምኡ ክንዲ ሞር ፎከስ ንገብር ኣብቲ ደየድሊ ነገራት ከይንሕልፎ ማለት እዩ ሕጂ ጊዛና ክንቆጥብ ማለት እዩ ካልኣይ እቲ ኢነርጂናትና ኣብ ምንታይ እዩ ዝጠፍእ ዘሎ ኣብ ፅቡቅ ዲ ኣብ ሕማቅ ዲ እቲ ኢነርጂና ስቕ ኢሉ ከይከይድ መታን ሕጂ እታ ሂወትና ስቕ ኢላ ንከይትጠፍእ ማለት እዩ ኣብ ቁርኣን ረብ ልዓል እንታይ ኢልና ወልዓስር ኢነ ልኢንሳና ለፊ ኹስር ሰብሲ በቃ ኣብ ጥፍኣት እዩ ዘሎ በቃ እቲ ሰዓት ኣይንሪኦ እቲ ታይም ኣይንሪኦ ይኸይድ እዩ ደሎ ንሕና ኣብ ቀፍላ ከለና ማለት እዩ ካልእ ከ ሻብዓይ ከ ሬስፖንሲቢሊቲ ንስድራና ተለውና ግን ነፍስና ከይከሰርና ማለት እዩ እዚኣ ኩሉ ሓላፍነት ስድራና ሓላፍነትና እንዲዮም ግን ነፍስና ከይከሰርና ሽዑ እቲ ናትና ጉቡኣት ንገብር እቲ ክንመርሖም ዘለና ንመርሖም ወይ እቲ ኣንሕና ኣብነት ክንኮኖም ዘለና ኣብነት ንኾኖም እዚ ኩሉ ሕጂ ንገብሮ ማለት እዩ ኣብ ቁርኣን ረብ ልዓለሚን እንታይ ኢልና ቀው ኣንፉሰኩም ወኣህሊኩም ናራ ቅድም ግን ቀው ኣንፉሰኩም ኢልና ብዚያ ራእይዋ ናት ጥር ኢሉ ናብ ኣህሊኩም ጥራሕ ኣይበለን ሶ ቅድም ቀው ኣንፉሰኩም ወኣህሊኩም ናራ ቅድም ንስ ነፍስኻ ሽዑ ንስድረኻ ማለት እዩ ሻምናይከ እቲ ናትና ኢሞሽን ስምዒታት ስምዒት ዝስማዓናን እቲ ግብረ መልስናትናን ማለት እዩ ሓደ እቲ ናትና ሕርቃን እቲ ኢጎ እቲ ናይ በቐዳማይ ዝበል ዝገለጥናዮ ማለት እዩ ከመይ ጌርና ኮንትሮል ንገብሮ ክንምልስ ከለና ምሻሎ ብሕክማ ብገለ ንምልስ ስኢልና ዘይኮነ እቲ መልስሲ ብሕክማ ንምልስ እቲ ዝስማዓና ዘሎ ስምዒታት ከዓ ውሽጥና ምሽ ዝስማዓና ግን እዳዝሚን ክነውፅኦ ኣለና ማለት ኣይኮነን ንዕኡ ብኣንፃሩ ባላንስ ንገብሮ ሓረቕና ተለና ኦኬ ከመይ ጌርካ ዝሕላ ምክንያቱ ሓሪቆ ከለኩ ፅቡቅ ዘረባ ኣይትወፀለይና ኦር እንታይ ሕጂ ፍርሒ ስማዓኒ ኣሎ ፍርሐይ ንሰብ ከርእዮ ኣለኒ ድዩ ኖ ኣይኮነን እቲ ኩሉ ውሽጥና ዝስማዓና ነገርሲ ባላንስ ኣብ ውሽጥና ኢና እቲ ከምዚ በቃ ምሻሎ ሕጂ ንኣብነት ፀብሒ ንሰራሕ ተለና ብዚኣ ብክል ትብል ዛ ገዛ ምሽ ፊንስራ ከፊትና ንፋስ ፍሬሽ ኤር እቲና ነቲ ክስታይ ነቲ ኩሉ ነቲ ጨና ነቲ ገለ ነልግሶ ምሽ እቲ ውሽጥና ዘሎ ኢሞሽን ነውፅኦ ማለት እዩ ኣብኡ ከለና ክስታይ ንገብሮ ማለት እዩ ካልእ ከ እቲ ካራክተር ኤን ማነርስ ናትና እቲ ናትና ኣኽላቕን እቲ ናትና ወይ ኤቭሪቲንግ ንገብሮ ብምንታይ ብሓቅነት ከምዚ ኢንተግሪቲ ኣብ ቻት ተጠፊእኩም ዳሕራይ ኣቡሊኦም ሞ ትግርኛ ክስታይ ዝኾኑ ክምልሱ እዮም ሶ ካልኣይ ብድንጋፀ ዲና ኩሉ ግዜ ክንዘረብ ክንመክር ትማሊ ሸክ ዓባስ ፅቡቕቲ ሌክቸር ሂብና ነይሩ ብዛዕባ ወላ ክንመክር ከለናስ ብካይንድነስ ብትሕትና ክኸውን እቲ ናትና ኮንፊደንስ እቲ ትሕትናና ኣሎ ዲ ኩሉ ግዜ ወላስ ምክንያቱ ርኢናያ ምሽታ ኢጎናትና ኩሉ ግዜ ሓሓ ግዜ ትስዕረና ብቐዳይ ሌክቸር ዝሃብኮ ማለት እዩ ሽዑ ንሕና ኸ
ተሰሚዕኒ ኢልና ስቂልና ምስኣ ንኸይድ ካብ ከምኡ ግን ሓና ግን ኩሉ ግዜ ቸክ ንገብሮ ከመይ ኣሎ ትሕትናይ ድሓን ኣሎ ዶ ስቂለ ኣነነት ይስማዓኒ ኣሎ ዶ ገለ እንዳበልና ማለት እዩ ቸክ ንገብሮ ሕጂ ረሱል ሰለም ከማን ረሱል ከሎ ካብቶም ዝበለፁ ሰባት ከሎ እንታይ ኢልና ኢነማ ቡዒቱ ልኡተሚማ መካሪመ ልኣኽላቅ ረሱል ሰምሲ እዚ ኩሉ ካልእ ተወፋይነቱ ገለ ካስ ነቲ ኣኽላቅ ፐርፌክት ክገብር ኢለ እየ መፅእ ከምኡ ክብለና ረሱል እንተ ደኣ እዚ ኩሉ ረብልዓለሚን ዝሃቦ በቃ ምሩፅነትን ገለን ከለዎ እንተ ደኣ ኣኽላቅ ገይሩስ እሞ ኣንሕና ደኣ መን ኮይንና ማለት እዩ ካልኣይከ ዓስራይከ ኣብ ቅድሚ ረብልዓለሚን ዘለና ሓላፍነት ምክንያቱ ፅባሕ ንጎ ከምታ ጥራሕና ዝመፀና ከም ኣይልና ከዓ ክንምለስ ኢና ኣብታ ኣብ ቅድሚ ረብልዓለሚን ማለት እዩ ምክንያቱ ረብልዓለሚን ቅድም ብነብስና ናትና ሓተና እዩ ድሕሪኡ ኦኬ ናይ ስድራና እንታይ እዩ ከመይ እዩ ገለ መጀመርታ ግን ኦኬ በታ ነብስና እዩ ክሓተና እንታይ ኣጌራታ ነብሲ ሕጂስ እታ ነብሲ ምሕታትና ዘይተረፈና ሶ ንሕና ከዓ ክስታይ ንገብር ማለት እዩ ሕጂ እዚ ኩሉ ክንገብር ከለና ኸ እምነት ነብሲ ከመይ እዩ ምሽ ኣብ ነብሰይ ይኣምን ብዙሕ ሰብ ንሰምዕ ከምኡ ክንብል ሰልፍ ብሊፍ ኣነ በቃ ኣብ ነብስካ ተኣማመን ከምኡ ኣይትግበር ገለ ከምኡ ንሰምዕ ኢና ተደጋጋሚ ኦኬ ናትና ናይ እስልምና ፍልይ ዝበለ ሰልፍ ብሊፍ ኣላትና ነብስና ንተኣምን ብኸመይ ግን ብእስላማዊ ዓይነት ነብሲ ምትእምማን ማለት እዩ ምክንያቱ ነብሲ ምትእምማን ብጣዕሚ ኣገዳሲ ንዝኾነ ክትስጉምሲ ነብስካ ክትኣምን ክትገላ ኣለካ ምሽ ግን ኢነን ኢስላሚክ ወይ ማለት እዩ ኢስላሚክ እንታይ ከመይ እዩ ነብስካ ምትእምማን እቲ ኮንፊደንስ እቲ ነብሲ ምትእምማን ሲ ሱር ናቱ እንታይ ረብልዓለሚን እምነት ናይ ረብልዓለሚን በቃ ካብ ረብልዓለሚን what is self belief in Islam እንታይ እዩ ታ ልክዕ definition as Muslims እንታይ self belief ክንብል ከለና ሲ believing that Allah created you with ability ረብልዓለሚን ሲ ረብልዓለሚን ኣነስ ክልቃ ናይ ረቢ እሞ ከዓ ምስ ክእለታት ኸሊቕኒ ዘሎ ክእለታት ደለኒ ትዝሃበኒ ነገራት ምስ ዕላማ ምስ ኩሉ ኸሊቕኒ ኣሎ ኢልካሲ ከም ክልቃ ተዓንቶይ ሆል ኢልና ዝበልናዮ ሰብ ከምኡ ገይሩ ይኸሊቕኒ ዘሎ እቲ እምነትካሲ ኣብ ነብስካ ከምዚ ኣንነት ደይኮነታ ኢጎታ ብቐዳይ ዝበልና እሳ ደይኮነሲ ኖ ምስ ረቢ ዝተተሓሓዘት እያ እዚኣ ግን ኖ ኣነ ብሉፅ ፍጡር ናይ ረብልዓለሚን ስለ ዝኾንኩስ ክገብር ከዓ ክእለ በቲ ረቢ ዝሃበኒ ኢምካንያት ማለት እዩ ሕጂ እዚኣ እንታይ ኣሮጋንስ ኣይኮነትን ከምዚ ምትዕብባይ ወይ ምጅሃር ወይ ገለ ኣይኮነትን ወይ ከዓ ነብሰይ ረብልዓለሚን ኣየድልየንን እዩ ኣነ ኣብ ሂወት ኣይኮን ግን ሰብ ደይብል የለን ኣይኮን መዓት ክንደይ ኣለዉ ንኣብነት ሓለፍትና ኣብ ሃገራቱ ዘለዉ ራእዩ ኣብ ነብሶም ጥራሕ ስለመረ ስለ ጥራሕ እቲ ናቶም ኮንፊደንስ ኣብ ነብሶም ዘሎ ናብ ረቢ ፍርሒ የለ ወላ ምስ ረቢ ዝተተሓዘ ስለዘየለ ወላ ሓንቲ ኣብቲ ኸይዶም ቦምብ ገይሮም ሰብ ኣህልቕ ነቲ ኸይዶም ክዘልምዎ ገለ ወላ ሓንቲ ስኽፋ ይብሎም ምክንያቱ እቲ ናቶም ኮንፊደንስ የብሎም ከይኖ መሊእዎም እዩ ኮንፊደንስ ግን እቲ ኮንፊደንሶም እንታይ ኣብቲ ናቶም ኣንነት እዩ ዳ እምበር ኣብ ረቢ ምስ ረቢ ዝተተሓዘ ይኮነ እቲ ኮንፊደንስ ናቶም ሶ ምስ ረቢ ተዘይተሓሒዙ ኸ እታ ነብሲ እንታይ ስዲ ትኸይድ ማለት እዩ ሰብ ትዘልም ትገፍዕ ገለ ትኸውን ማለት እዩ ሕጂ ኣንሕና ግን ትናትና ሰልፍ ብሊፍ ረብልዓለሚን ምሳይ ኣሎ ግን ምሳይ ስለ ዘሎ ረብልዓለሚን I can take 10 steps ዝደለኹ ወንተን ክስጉም ዝደለኹ ወንተን ስጉምትስ ይስጉመኒ ምክንያቱ ረቢ ስለ ዘሎ ምሳይ ማለት እዩ ኣብ ቁርኣን ከረብልዓለሚን እንታይ ኢልና ወላሁ ኸለቀኩም ወማ ተዕለሙን ሕጂ እዚስ በቃ ከምዚ ምሻሎ እቲ ናትና ነፍሲ ተኣማንነትና ሓፍ ንኽብል ማለት እዩ እቲ ናቱ ፋውንዴሽን እቲ ናቱ መጀመርታ እንታይ እዩ ናብ ረብልዓለሚን ኢና ምሽ ሕጂ ንተኣመን ኮንፊደንስ ክንገብር ከለናሲ ወመን የተወከል ኣብ ቁርኣን ረብልዓለሚን እንታይ ኢልና ወመን የተወከል ዓላ ላሂ ፈሁወ ሓስቡሁ ናብ ረቢ ተፀጊዕካስ በቃ ረቢ ኣለካ ማለት እዩ ኮይ ሶ ንሕናስ ክንስጉም ኮንፊደንስ ክንገብር ከለናስ በቃ ነብሰይ ኣብዚ ከተብፅሕኒ ነብሰያ ከምዚ ክትገብር እንደይኮንስ ኖ ኣነ እቲ ናተይ ይገብር ሞ ረቢ ስለ ዘሎ ምሳይ
كذا نحناس رب العالمين خالقنا سيقدفنا بيننا خمزي لنا مفلات مالتي حج كلها أبزخون أنا قال كنبتسح ندلي اتخن قبرون دليو بconfidence نقبرو مش جن remembering that رب العالمين مسانا خمز الله مالتي نمزخ خاري لبزي قرب ميراكل ساب ناي رب العالمين أب قرآن زلو ميراكل كم زفولي نقرات زقات أمي مثلني نابنت موسى عليه السلام كفرعون هادي مون هزبو هيزو اندخد أبتا بحري ريبس مسبتها أبكيح بحر مسبتها انتاي كوينو تطويلو بحري موسى يلا قال يلا بدحريت فرعون مس كستايو تطويلو ولا حنتي أبقدميو بحري مهدمي يلا بدحريو ختصلاي بقى موسى زي بالله كوينو ومو أنا زوم كلهم هزبي هيزو حج السبات تقول نابزي انتاي نبل وي بقى تتحيزة نبل مش بقى أخي لنا بقى مبالنا مش أم سبات موسى قن انتاي يلبزع قال كلا إن معي يا ربي سيهديني موسى قن بقى سيدنا موسى صلى الله عليه وسلم عليه السلام مرة نابر بتراست سلزنبرو رب العالمين كنت يجيرولو تميراكلنا يربخه بحر الريبس إيه بحر زاكل سفن قليلو سابتل تتمقيلو استخفيتلو بقى حجز نحسبومو إذا رب العالمين كم دخل كل قادر مخان كون فلدينا جن إذا نسبات ندك سبات زوجو بوروكوي أنا إحنا بزاد قصدي أسي إذا كل خير أنا إنا آمنا الحمد لله imagine بحرن جنن خفت أبكمينا نري إذا نسب موسى مس عليه السلام مس تأم ناتو زخود زنور ساس نعوم يلو زوجو بورو مالتي أتي بحرتها مقيلو إذا حج تيماتي أنا إحنا إتا ناتنا سقميت نوسنش رب العالمين كا اتمنجدي قفتلنا كالايكا سيدنا إبراهيم كا عليه السلام أب تحومس دربيو حاجة زي اللي قال يلا جن رب العالمين تاجيرو أب قرآن تايلنا قلنا يا نار كوني بردا وسلاما إذا كل حاول نحنا قالنا نرأس زي حيلا شعو إذا حجي ستيل سيدنا إبراهيم سبي نيرو نعوي لزقبورو مالتي سيدنا إبراهيم كن أبزي ولا فرحة هالو ولا قلت أرب رب العالمين كن أين ورا مخنياتو التي رب العالمين سي نخلو ولا نتزفرحنا نتحوس رب العالمين زقات أتصور حج إحنا زخنا أبي هوتنا هنري أخذنا ولا نتزفرحنا زلص ماني تقات أتصور يقدم له في رب العالمين سالسايكا سيدنا يونس عليه السلام أب تنبار عسى يبال مثل نويل أو مسأتوا imagine مو نفسنا أو وش تسمونه نقطوا إحنا ساب زخلنا قال نجنا قال ملتات مش أفتات علمات أو وش تي مخابتي عب عسى نبار عسى مثل نبار أب نبار عسى لنا قال آتينا وش صاب تسألمات قبي لنا خلنا كأبي هوتنا خلنا يموتنا خلنا حي خلنا نخادله so imagine أو كنا نتايم بلنا نيرنا شو كنت تجيرو أب قرآن تايلنا فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إذا كابزي أحد انتين مهار إذا كله إن رب العالمين سي اتناتو مستكسي كستيجيرو إن شاء الله آمين له إحنا ها خطاين مخانا قال كله كان آمنوا له خلنا أتليست رب العالمين كو زي جاجي كو يكون جن كان آمنوا له كلنا بقى رب العالمين كشعور تجرو كاب ودحينا ما كابتي نبارة عسمش حجي رسول صلى الله عليه وسلم أبزغ انتي بسلف كونفيدنس انتي مهرنا المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف تي مؤمن قويسي أحب إلى الله كابتي مؤمن ضعيف مع أنه قلتي أم تبقى كلوس جن نربي جن أحب جن تي سترونجي حجي سترونج بهال كلون تاي ماجي emotionally ولا تتحسس بها أب كله سي
اتي confidence كاغلا كله جن تا confidence بلنا مس تحتنا على ما تا confidence حنت اقرخ confidence حنت اقرخ اب تحتنا ماتي كستانا ايجو غيت ديب مالتي اب زغب اب حديثي بزعبا نفسخس حما نخيت الزارب كم مشكلة أنا قال ملتات نبل كومبلين نقبر قال أبسينا ولا تقول لو إني فعلت كذا أو لو إني فعلت كان كذا واي كم زي قبر سخم زي أروم خنت كم زي لنفسنا هم إن أجلنا نبلا على هذه جزء واي بخارو زي أوسيدا قال ملتات بس هذا أروم خا أجرني رك واي كم زي أتزي قبر كم أوتات سخن وليمنا بأنس أرون تيدا self belief زبها ستي إمنا تام نفسها أنتي نقدمي تخيد مبر ندحريت أيكون خلاص إسا أقاد إيمان ده نكابا أنتي مهار وذر كي دقمادي وي كابا أخ أنتي تماهير إيه جيجاتو غينا أخ الرمادي زلني قال كان نقدمي تحسب مالتي كالك بمنتاي بإسلامي كوي كميجركا تناتكا سيلف بليف دلوتي إمنت عب نفسها كميجركا تعبي بدعاء ذكر نرب العالمين دعاء نقبركا ذكر نقبركا كالاي بلان تقبر حلافنة وسيدكا اند إفرتخا تقبر بلان نت بلان تقبركا يو أبتقبار كتوعلو تفتن تسرح له كتزارب كاللخا حق أنيا ننفسخا اتا مشيلنا تمال بغداي قاليزنا تا ايغوسي حدا حدا جيزس كومت لك ازنا عيدي خمس خبلني از خمس دي از قال كومت بلكا اور وانا كو بقى كل سب كم زي بلاني قال ملا زي لا مشال حشقت بلكا قال حجز استوعلو تي ايغو دي ولا سي تي نفسنا خنزارو الناس حق خنزارو مس نفسنا خوف كنول كناسي حقي كابتي بتي ايغو تمرحنا زي كوناس بت حق خنزارو مالتي كالك ካብ ናትና ጌጋታት ክንእረም ከለናሲ ነፍስና ከይፀላና ወላ ሓንቲ ኩሉ ሰብ ይጋገ ግን ከምዚ መራ ነፍስና ቅፅዕ ከነብላ የብልና ምሻሎ ውይ ተጋጊ ኣለኹ እዚኣ ኢልና خلاص ተወባልያ ተድልያ እስትቕፋር ድያ ወላ ሳሙሑኒ ድያ ጌርና ፉልስቶፕ መራ ናብኡ ክንመልሳ ከምዚ ይብልና ማለት እዩ ካልእ ካብ እቲ gratitude ኣብ ረብ العالمين ዘለካ ምስጋና ነቲ ኮንፊደንስ ናትካ ቢልቲ ይገብሮ ማለት እዩ እዚ ሕጂ ኩሉ ግዜ ትዛረቦም ነብስኻ ማለት እዩ affirmation እዮም እዚኦም ፅቡቅ ንነብስኻ ሲ ትዛረቦ ረቢ ምሳይ ኣሎ ኣነ ይኽእለ because ረብ العالمين ከም ድኽእል ስለ ዝገበረኒ እታ ተድልየኒ ስጉሚት ክወስደ ان ረብ العالمين ከዓ እቲ መንገዲ ክኸፍተለይ أنا أب رب العالمين إمنت علني أبز ريزالت قال أب قرآن تايلنا رب العالمين إن الله مع الذين اتقوا اتهم رب العالمين سمستم أبتقوا زلو مسابات يزولو حجي أم نفسنا نخن آمن نابرب بتوكيس ناس أم نفسنا مرة إمنت كلونا مالتي كالأيتو زي مرة بلاني example الله ستنا هاجر عليها السلام أب مسجدفا أب الديزرت بينا أمها ما يلا سب يلا أمها قلعة سيدنا إسماعيل حقيفاتون إشي بيبي كله ولا حنت أوس نابت أمتها ولا حنت زي تولولو كله أنت جرا جنسا وحراس ندي تيجدش نخوف كبير بك أتا رب زبلن أبا خوفي لخص بنبر نورمالش كوميز مزكا قلع بز حق فاكس ناب كندي كمقليه تبنوش قلنا نو انت جرا ايفورت جرا ناب صفا ان مروه غويا مو 7 times isn't I كم تاكل اذا شعب بس لنا repetition again and again ناب تخيلا امودات اخر እዚኣ በቃ ምሻሎ መራ ካብ ኣሲ ካብ ሰፋውን መርዋን መሃሮ ነገርስ እሞ ረብ العالمين ስጋዕ ዛደቕ እዚኣስ ኤግዛምፕል ጌርዋስ ዑምራ ሓጅ ክንከይድ ከልናስ ኩላትና እዚኣ ሰፋውን መርዋን ንገብራ ሶ ንሕሰባ ካብ ኣንታ ኢና ንምሃር again and again the same መንገዲ ትኸዶ ሓንሳ ከድካይኮ ኦኬ ልና ንገደፍካይኮ ትገድፎምሽ ግን ኖ again ደጊማቶ መይሳ ደጋጊማቶ ሕጂ ንሕና ትንደልዮ ህይወትና ክንበፅሖ ደለና ከምኡ قدن حنسا أكيد ناس لسانا يكونن وي اتزولو situation ناك عين قصة الناس لزولو أيكونن انتهي دا سقعتها نبتحان حنا نفتن ولا شوعته ولا عسراتهن نفتن
شعوت ميراكل انتهى قاطيم ماي زمزم تخفيت الله imagine سقع زاد أغزي أنا ستي لنا نحنا ماي زمزم كندي شفاء زلو كندي قال حجز احنا قلت نحنا سلفنا مصو زلنا يكونن كل جزء نسعر نبل نو ربي يهم صوكو وي كز وي دون نو احنا تخنا مصو احنا يفرت طحنا تي احنا تنبر كده طحنا نبرك الريزالت كل جزء خبر ربي جن نت الريزالت نخبر جن زخونه ما مخنيتا خي مصنا نزي انا ستنا هاجر ذكرنا نخيل مالتي كز حرس كلات زولدنا سات اور زي ولد سب كل سب فوتو معرغ ندي قول احيس كحرس كلخه امو اب ديزرتسي يعني اساق تنقاساقس كتصعرسي زي كون يتحسبون ግን ምክንያት ከም ዘይብሉ ማለት እዩ ኢፈርት ንክትገብርስ በምክንያት ከም ዘይብሉ ይዘርእ ዘሎ እዚ ረብ العالمين ካ በይና ከም ዘይገደፋ سو أبزي أنا هاجرسين تاين مهار أنا قبئي كجبر إلا إن أو الله ولنات أباندني رب العالمين كاي قد فنني أنا قلناتي بارت كجبر إلا برسيدنا إبراهيم كخير كله فايد أني رقم كيدو رب العالمين دحان الله مسايلاكو أمينة جن الله مسايلاكو فيلا ولا عاسو إلا نطوبت جنتات راح يكون أنتم كوفيلا نو كاب جوو ناب جوو أما I don't know أمان يروم دي بتشعر جيزة تحمد تصحي تقول أبز كمان دابل أنا أبي إيه سجل من تتصفى المروة عن كده خلا ناسي أبي إيه سجل من تاس قبلت إن أنا بالبق أواي أجريه مني قال ملا قال إن أنا بال حنتقي كنا والعقي حزنا قال من الشغل والعفت ما أكل قديفاته أعتقد أنت متصني را أنا إحنا قلنا حد ديبنا خلو كمين مخنن نبلن كابنا يصفى المروة أنا بتعمي بقى جري مني ناي نفس ناسي كمي حد يزق قبت كم تبل مالتي كاب ستنا مريم ك انتي بينا خلا زغلو سب كابيا ويداتو زي أقلمتات يلوخا كاف أنجلن كله ساقنا يا رب العالمين اتناتو ميراكل حقي فئات خيد نيرا زغلو خسمع خلو انتي لا سب كوين انتي لا يا ليتني متو قبل هذا كن مزس بخامو يتأيلا كوم سبات كوين هم نبلينا جن حسبو اتي مبالكا اتم سمعت اتقاوم مطلعكا يكون زي كون بقى ان معرخ اندمتايكا ولا سبكا كخفأ كان كبلك كان كلاتنا نطعمنا هنا سبكا كافأنا وي كوادقنا كلاتنا نطعمنا رب جن انتاي لو قرآن شعو لا تحزني سو نحنا إذا كل سبيه كافأنا دلتو لنا whatever يقاطمنا رب جنتاي لنا له لا تحزني نع قرآن كبلنا غلو نقول لا ينعنا إن سمعنا لنا به كم نسمع لنا جرنا في جوالايز كم قبر لنا whatever happens أبدا أوزيس ربس لا تحزني لنا له رب تايل ندعمو who cares تايل لنا سب so كابزنتاي نذكر كالك أبتا تحتي قرب كوينا أب مخا أب حرس خلا سيدنا جبريل انتايلوا نتا قرب شيك قبر يايلوا رب العالمين تفي ودي تتمر دب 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 بيلو خورد الله يخيلني يريمش جن إفرت تقبر سيدنا شيك قبر يا تبايلاس حراس كلا جلس نقرب دا أكل شيك تقورسي it's impossible ديكون جن نو قلملتات قال خيب بلا شيك يراتات هم تمر خد دب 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 يلو ميدو حج كابس انتاينا نمهار تراست حج نحنا كلكم بصح ندلكو بصحنا يوم كم بصح نخيل نكوينا ربكو خبرنا مخاله جن تراستنا مره غوديلو سلازولي كمزي واي زهاجر زعدز كفي امبري كمزو خوينو قال نمار نجمر مش جن سقوميت يلن واي because the trust رب سلازيل انا احنا جن واتدعمو كبيدندي اتدعا كبيدندي كوم الناس بقى خلاص أفتا زلنا يطوطو ونبل كان مارر كلنا قل نفسنا something ديلي على ما يكون سمع لنا اوكي اذا نقرز ايفو تخون من مرار كن صولو يبلنا كبزح قن يقولون مجمر تاقنا وش سنة اتا من مرار تجمر مش واذا انا situation زول هو ايفو تخون الزل هو زي كنا تاز ايفو تخون سخونا زلنا يبو تاماجي لان شعو انتاي نقبر ناقو نتقلق ديكو الناس اوكي أنا نابرب بتوكي لمون تاي ستيب يخو السديلنا نحسوا لنا شعو اتي مستحيل جلسي نزل نذكره بحر تدلي ربي يخاف تلكا تدلي وقربني إشي الشك يركايو ماي زمزم زي كلنا تذكرنا ينسي انتي نخون شو لنا هو وربكو يقالي تنحنا قنت ميحرتي
سل نفسنا وادي قناس نقول لا إن ربك كبرنا خم زي كأس نفسنا خي تردأتنا قانا نأمن زلنا سو تقول ستيب نوصدو خلنا رب قال له إن تحاسب ناس بحرن قالن خفت لهم دخل أدب كنيم دامو واينات كان عنا دامو مون حنا تندلي خا نورمال نقل كابزا عدنا بزي أم خادا أور قال زخنا نقر كنقبرا بيوتنا دي صراحنا دي نيش شي نظام محياشي نظام نفسنا ستطو نبلا نكاب دلا أنا حنا قن إتا تراست ناي ربي ذكرنا عن نفسنا كنت أمامنا ورب الله مسانا إلنا إتا إسلاميكلي زخونة self belief كتهلوانا أجا داسيتي أبيوانا كلاتنا individually نفسب كي تتسقعنا مالجي كلاتك كابزنتين مارسي دخيم كامالتي قن إمنتك خقود ليبلون تدكم سب كوينكا تجنق تحسب كله زلوي قن رب العالمين كساعة زهالوا نفسنا كنهب إدنا كنهب يبلنا نبزا الدنيا كساعة بيوزلنا بقى إد كما بيلا واي إدنا دي رب اللون رمسانا كالك اتناتنا dignity بالسقطة self belief مالسي كم زبقى أنا النت مال بقى دايز بنا دي كونتسي بأنصارو بديجنيتي بالسقطانا كن نقاسا أسكالنا خ ولا حيلنا دخيمو خلو ولا قالو خيمو خلو تتقمنا تخينا نقابرا ولا تجأنينا ولا حسيبنا خلنا ولا خلو سمعينا السايدة قوميتنا بسمعينا ريكونا خنقزا أقوميتنا احنا قلنا تا عقمنا نفتن بقى سقعتا تا نفسون كوت كل علت عقم ما يتفتنين ده حجي نستنا مريم تا قرب شك قبر ياخو بلا خلص شعو حدش حيلمسي اقل ملفولي قال يكون تنقرا بتا زلات عقم شكراتا سو تا زلات نعقم نحنا خا نقبر قل احنا انتي نخونا وشتنا اتصاف بليف سلازيلا إذا تجير الأخمزي شو أنت ممرس أبت ممرار كوف كنبل نمرس مخنياتو سقلا لا كوف الكرة مرر it's easy no effort يبلا سعر يبلا أنت ممرار قنت هاسين أزلا سو خاب كما قنت نقبر إحنا أوكي رب اللون دمسي أنت كقبر أنت أنا ناتي عقمي أنت كقبر it doesn't matter يبس حياة الشغل أنا بتخيل قال والحين رب اللون دو تربى قال له الناس زين حسب أو سلا مرة تشراستنا الدخل سلا زولوجن ما إحنا واي سئل كي عالم كباد ندي خوينا كم زندي خوينو واي سئل يحجز جيزة زلوا وحجز أبكم ونحلفوا جيزنا نانا إذا قول مو أب قرآن زلوا ميراكل سأل من تاي كفا بينا كنا مهارو ليكو تماهير ناس أنا إحنا عمبري نايك أدم ستورد أمو ناي سيدنا موسى نعنا ناي سيدنا ناي ستنا مريم أنت إيخ عبسلنا موني حالي فندي أو كم ترفنيرو جن إتسلسل نعنا مش تمرتتاتي نعنا لا تسفخ مقرز كم زي لنا and حد عبز بلنا خالك عكنا يستنامرني سب يتعرفك يكافئك كلملتات جن نو رب العالمين يرين لوندو ولا إذن سب بجيجا يرد عني إلى حليفاتو تنقر مالتي so self belief بسلم الناسي ناب رب العالمين سي مرة امنت كهلو وكخلو أمينكا كسنك أسا أسكال لخي so زيا أين رسايا كلنا يا سو بقى أنا مودة السكشن يا زيا دحريو participate كنقبرينا حجي ديسمبريو مودة عمتي and زي أنا مودة معلتي على ما عندي volunteer ما زي semester مالتي سبع إن شاء الله بإذن الله next semester نرخب مالتي by the time next semester نرخب ولكن already 2026 كوني إن شاء الله سبشعي قبرنا مالتي so next year حتىش عمت متسألنا لا so إذا عمت زيا انتي جيرنا إلنا كوفيلنا مس نفسنا كلاتنا أد أبو أحوات كلاتنا individually توم بيننا زغنا كو بيننا مخانا يدليناني already بيننا لنا مبزحت جدتي سب family مرة بيزو غين زولا سب قلنا نوبس جيزة سلازيهبا so كلاتنا حجي I'm talking to everyone أبزي أزولو كل سب نفسنا جيزة هيبنا 2025 كمي حليفة انتاي تماهيرا خبا انتاي جيغاتات جيرة انتاي تصبق انتاي حماق انتاي كقبر نيرني دي قوركو
ክሓዝነሉ ዘይኮንኩስ 2026 ክትመፅእ ከላ ብኣንፃሩ ተማሂረሉስ ሓድሽ ሰብ ኮይነ ክገብረሉ ኢልና ነታ ናይ እዚኣ 2025 ትምህርቲ ስለ ዝኾነት ሓሊፋ እያ ቅድሚ ሕጂ ኢልና ኢና ሕሉፍና ወላ ሓንቲ ይምስክረልናኒ ወላ ዝኾነ ንንበር ኢዳዝን ማተር ሕሉፍና ሕሉፍና እዩ ግን ንምሃረሉ ግን سوينا ريكونا خنبرلو مثلا تأعمر حتى أرني تاجيز سزي تملس 26 مس حلفت ونزات متزل عمت أي تملسنا حليفة خمسة 25 زي أني ملساينا مش أي تي 26 نايت ملسنا كن حزن زي كوناس بأنصارو أوكي اتز حلفة زن زي تقامني سو نابز عمت زي أنا خيمة مثلا نخط أقمني نخي كوم وخي دقم مثلا انتي كم معراري 2025 تمرتنا عندها تماهيرنا لا مثلا دلدل لنا انت رأى أخلنا 2025 بقفلة حليفنا ياوي كم زي نحن 26 مت أنا 26 حجة قبري إلنا 25 انت زي راجعنا يا تا مراجعة زيلا the same repeat كتكونه 2025 أو 2026 كن رأينا كابكم وجن 2025 عمت كميني رامو يرنا مو جيزهيبنا نمهارلا then 2026 شو الدلدل لنا تقربنا عن خدماتي إذا حج كله انتي أنا إحنا ناتنا إجام نقبر لنا ماتي 2026 شو ربي حزوان يزولون قلنا ناتنا إجام يعني زارب زلنا حج بزيان okay so that's why لما عندي مودعتا vision board I'm sure سمعكم لتغنيكم vision board كمزي السخاس تخيلوا نجر ناتكاب سليدا مالتي تخيلوا نجر تحالموا نجر كتوت حتى دلي كنقبرينا بحنساء مالتي حجز كله امنتنا زكله انتي نذكر رب العالمين زقبروا ميراكلز انا احنا كنا حاتت كلنا حجز كله ناي 2026 بحنساء كنا حجب زي احنا فيجن كنقبرينا كلها بزي أزلنا كندي سوات عنا 209 حدا سوات عنا مش كلها كنقبرينا الرازم بيرون حزنا بزتخا على متى تنصحف كا دس مبلني متى نخي نرسع ايكونن ريكارد خوين سلازولو we can always go back and refresh كنقبرينا ديسمبر حج جيرنا مالت فبراير نرسعينا كندوغمو نخينا as long as دي عامت هاليا مالتي in the next year كاميسنا ان شاء الله ما تقومولو مالتي ግን انتاينا هنذكر زلنا اتيا self belief أبرد بدلاتنا trust جن كتهرلوا إذا كله نتمنى بحجنة 2026 اتي أيكونني جلا كاب سمهر ويكم زخما يدخم تسب جلا أيكوننا نسبيه كاب رب كوي رب تقول بحريك إيه بحر زخفت بقى إن شاء الله ناي رب ميراكلز تزارب كاي وداني سو كابو إينا هنسبه سو هابو هنسبه تخين ناس كيك قطبنا تاني دلي أنا بحق أنتي كمزي أيوة صحوني خمس عندي حليف عندي أورو ما عندي جلا خيبلنا مالتي so 2026 أنتينا ندلي أوكي هذا بهوب كنجمرالنا بتصفى so زغلو ميراكلس أنتي نتتصفى نغمز أنا اللي أمس يوم so بتصفى إن excited كأهون كون بقى إن شاء الله رب العالمين كو كاب كلهم تيوم الله يرحمهم ترحموا سات أنا إحنا جن قالنا so تلنا أنتي كون لنا تسفرينا هم قرزلنا ولا سبك هنت إنت كلوانا لوش هنت إيه تكون كونا لنا تسفر أنتو خينا ينام كي موتنا بعدنا خن أبراز هيوتنا سو هنت إنت جيرنا شعوخة نتاز متزول عنت تهنت إنا نقبل ماتي سو أبزئة إتي فيجن بورد سي بزعبا نت فيتشرناتنا نت متزعناتنا كنترول كنقورو مالت أيكونا نو مشيلنا رب العالمين كنترول قبره أنا إحنا يكوننا إحنا تا بارتنا طرحنا حاجة ممكن قبر جن تا بارتنا جن بخول لبنا تهانتينا دسي لنا مالتي so تقدميتي تاينا نقبر identify نقبره اتناتنا نية انتاي تنية ناس انتاي تصبو يرنا مستناتنا أبرب العالمين وأم بقى حجي إن شاء الله هذا 2026 كان بزي أخقبر يقملكنا تا intentionنا جن مسرب الله قبنا بالله تا أنا النتكي تغير مالتي وأنا قم زغلت صحيت راح ديكونس نو بقى بإذن الله سي أبزي أخذ صحي 2026 كم زي أخذ بري مالتي so تقدميتي نية نرب العالمين نية جرنا نحتاج تحج نفسنا انتهي دليل حج كلنا أبزي 209 حدا سواسي نحنا دليلات بعينتي so زخ صحفو سلازي كقل انت إنا ندلي بعدنا نصحف كمي جيرا
حجة أنا جايد يخجبره خمي انتينا جايد نخجبر ماتي تي فيجن بورد نخجبر حدا كمي جيران تقدم يتمشي الناس تفتقرنا ملئنة هالينا متينا تقدم يتسرحنا انتا مس رب العالمين يمش اوكي مخنياتو لقد خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون سورة تاجي كير أخو سزبوا جن انت دقا نحنا نرب العالمين كن عبدينا تبينا سو تقداميتي خميلنا إنا نرب العالمين سي كن عبادانا خمي جيرنا إنا كن دلدلو نصحف مالتي تقداميتي سو قال أي تغى وابزي الله أشلي وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين احنا تعززناس بقى بناي لبنا نرب العالمين بإخلاص عبادة خنقبر اوكي كالايكا شدشت نقرات أبزي اللوا كمي جيرنا نتي فرحي نتي قديفنا excited كوينا بقى خمسة هنتينا كنبلو ماتي قداميتي إيمان ناتنا توش نازولو عرفتي اوكي كمي جيرنا هنكون فولتو نحاتو نفسنا ماتي أنا مسرب العالمين سر كبيس كمي يكون دليل له 2026 كمي انتهي خون دليل له كمي جيرا نابرا بس مورك قرارب سي كمي كجبري يلنا حتى مالتي انتهي تي consistency تا شيخ عباس لما انتهي تدقاقامي كجبر so that more نابرا بالعالمين نخقرب مالتي القرآن كرب العالمين تاي لنا ألا بذكر الله تطمئن القلوب ربكو تا أبزي أستاكيه بالنايو تا سلام تا رقات تا قلمل تا وشنا كل إذا تسمعنا جلسي ربس بذكريات تا خستايس تا لبس بذكريات قسني للناسي أوكي then every day كندي ذكرنا خنقبر انتاي ذكرنا خنقبر معاسينا خنقبرو كل جيزة خنقبرو هلنا حدا حبيت معاس أبي كنت تزيفيني خنقبرو يترحتينا ترقم يقولون حجنا أبنت نجو ترى زخونة نجر نجبر every day على كاب جزانا نسرحنا نخيتلا أوكي السابع حجي لسي حمشة ميتي الشح كجبر استغفار لا إله إلا الله كم دي أنا والكو خيري كم دي أذكار نقول كخيري انت جرنا لنا نجو مخانا فينا لنا سرح نداخدكو مخانا فينا لنا بوتان كسنا انت زي جرنا لا تا تكبر أي نجبرانينا سو معاسيا كلنا نحنا روتينا لنا عرات كنا الناس أفكار لنا حجي نقبلنا أنا زقاماتي سبحان الله وبحمدي سبحان الله العظيم كسي بجراتيتيود مثلا كمال لبي دانس أوف عرات عرات من صف حج كل جزء عرات كان صف كله تأذكر تذكرن مالتي مسا أتاتش ديريا مستا عرات من صف كم جرنا أتاتش نجورو مالتي مثلا تي تقواناتنا تي ذكر جرنا نتعلبنا كان هدا مالتي فلايك تعنا تي إنرجي تي خستاي كهلونا إنرجي تعنا كهلونا بمنتاي كمي جيرا زا نفسي انتاي كسب عن دليل له كمي جيرا هم حيشا دليل له إلنا نفسنا نحتبه انتاي يعني حقوي حمن اللودي إنرجي دا كمال لودي كمي يخونا له جاجيفة عبيرة كبدي قرص له انتاي كمي انتاي هم حيش دليل له كلنا نحنا different تاب نفسنا لنا ندون دليل نقرات سو انتاي next 6 2026 انتاي دليلنا لنا بزعبا نفسنا خا بزعبا تعنا نها نصحف مالتي سو نعناسي انتاي تعنا وزقبرنا كنستوعلا لنا مالتي كذا أب حديث كم تزلنا إن لجسدك عليك حقا تا نفسهاون جبوء سلزولا تا جبوء هم يرنينا انتينا خنبلع تينا خنستيا تينا موفمنت ووك دينا هنجبر اكسرسايز دينا هنجبر تايا تعاونا ولا أبجزانا خوينا دينا ايروبكس ولعنا دينا خنسرح ولا ستريتش دينا هنجبر مس عقم نفسنا مس عدمينا مس كله رئينا تاينا هنجبر ما جبغة انتينا خنبلع انتاي نوتريشن يزيد ليها كاب فيتامين كاب حكمنا قال ملا قال واتسايس كاب رب العالمين كو اوريدي خالق الناس تنبولعو خاص كله تمينرال فيتامين قال ملا كله كم نروح بخا خو غيرنا دي اوكي انتاي بالانس دايت يخ قبر لنا نزان بسيلناها نحاتت نملسو مالتي سالسايكا انتاي ايه personal growth ازي حجي personal ناتنا انتاي كنعبينا
ሕጂ ናይ ደቅና ናይ ገለ ናይ ሕዋትና ገለ ይብንለዎ እዚ ናይ ፐርሰናል ናትና ኣደ ኮይነ እንታይ እየ ኣቦ ኮይነ እንታይ እየ ክኸውን ሓፍቲ ኮይነ እንታይ እየ እንታይ ኣነስ ከመይ ክዕብያ ኢንተሌክቹዋል ከመይ ገይረ ነፍሰይ ምህርቲ ይኸውንን እቲ ኣኽላቕ ናተይከ ከመይ ገይረ ካብዚኣ ከመሓይሾ እስከ እዛ ትመፅእ ዘላ ዓመት ሕርቃን ክጎድፉ ክቋፃፆሮ እየ እስከ ተሓርቕ እንዲኻ እስታዝ ዝበለኒ ሲስተም ኣላትና ዝሃበኒ ማይ ትሕዝ ኣብ ድፍትናካ ሰብ ክትመፅእ ከለካ ኣሎ እንዶ ትፈልጦ ኢኻ ገሊኡ ሰብ ኣሎ ከምዚ ደተስአልካ ሕርቃንካ ሰብ ኣሎ እንዲ ማይ ሒዝካ ፀኒሕካ ግን እቲ ድሕረቐካ ዘረባ ድርቢ ተቢል ንኣብነት ማይ ስቲ ተብል ሽዑ ፍኹስ በልካ ካብ ትምልስ ናብ ዝኸለ ገለምታ ትኸይ ታ ኢጎ እንዳ ታ ብቐዳይ ንዘረበለና ከመይ ጌርና ንዓበጥ ነብላ ከይትትስእ ሰ ከዓ ነቲ ሰብ ኢጎ ድብለና ደሎ ከይትምለስ ኦር ከምታ ሻዕባስ ትማል ዝመሃረና ክንመክር ከለና ከመይ ጌርና ኢና ኔክስት ታይም ክንመክር ከነዘኻኽር ነፍስና ኸ እንታይ እዩ ደልያ ንዓና ኸ እንታይ ምክሪ ዘድልየና ካብ ነፍስና ኸ መጀመርታ ክንዛረብ ከለና ምስ ሰብ ድሕጂ ከመይ ኢልና ክንዛረብ ኢና ወላ ኣመንቲ ከማና ገለ ኣይኹኑ ምሽልናዮም ሙሉኣት እዮም ግን ሰብ ክልቃ ናይ ረቢኦም ምሽ ከመይ ጌርና ድሕሪ ሕጂ ክንዛረቦም ኢና ኣቱም ከምዚ እዚኦም ከምዚ ገለ ዲና ምክንያቱ እንታይ ንዝንጥል ኣለና ማለት እዩ ክልቃ ናይ ረቢ ንዝንጥል ኣለና ማለት ኮይ ንእመን ኣይ ንእመን እኮ ላይፍ ደዋራ ሎሚ ንሕና ታፕ ኣለና ላዕሊ ኣለና ኣፍታ ኢማን ፅባሕ ንጎ ቅድሚ ሙማትና ረቢ ግምጥል ኣቢሉ ንሕና ደኣመንቲ ንኸውን ንሶም ኣመንቲ ክትቕይሮም መዓልትና ክትውዳእ ትኽእል ሶ ንሕና ክንምካሕ ይብልና በቲ ዘለና ሒዝናዮ ዘለናስ ከይተመካሕና ከየበልና ኦኬ ይኖዋ እሶም ከማና ፍጡራት እዮም ሶ ኣነ ከመይ ገይረ ብኣንፃሩ ሰብሲ ዋ ክንደይ ደስ ክብለካ እዩ ሰብ እዚ ክንደይ ደስ ክትብለካ እንታይ ስለ ዝኾነ ደኣ ከምኡ ኮይና ደኣ ኢሉ ሰብ ምሽ በኣኻ ኪሪየስ ክኸውን ምሽ ሽዑ ዋ እዛ ሰብ እዚኣ እኮ ኣስላሚት እያ እስከ ለትሚሲ ኣስልምና ደኣ ከመይ ኢዳ ኢሉ ሽዑ ኪሪየስ ክኸውን እዚ ግን ብምንታይ እዩ ድግበር ብኣኽላቕ ሓቂ ስለ ዘለኻስ ከተመሓላልፋ ከለካ እታ ኢንፎርሜሽን ግን ኩሉ ትስሕት ማለት እዩ ተደኣ ኣኽላቕ ተዘየሎ ኮይኑ ማለት እዩ ወይ ዝኾነ ከተርእዮ ከለካ ሕጂታ ዓንቶይ እንዳኖና ሰልፍ ብሊፍ ኣነ ፅባሕ ንጎ 2026 ከምዚ ክበፅሕ እየ ገለ ክትብል ከለካ እንተ ምስ ረቢ ተሓሕዝ ተዘይቢልካያ እንታይ ትኸውን ኣንነት ትቕየር ኢጎ ኣነ ከምዚ ክበፅሕ ክበፅሕ ሃው ዱ ዩ ኖ ረቢ ልዓለሚን ከብፅሐካ ክትበፅሕ ትኮይንካ ሶ ሕጂስ ከመይ ኣዘራርባና ከመይ ኢና ክኸውን ከመይ ኣኽላቕና ክኸውን ኣኽላቕ ዩዥዋሊ ኣብ ዘራረበካ እንዲድርአ ኣብ ኣክሽንካን ሶ ተኣክሽን ንገብሮን እቲ ዘረባናንሲ ከመይ እዩ ክኸውን እዚኣ ሕቶ ክንምልሳ ማለት እዩ ከምቲ ረሱል ስ ሰለም ዝበለናስ ኣኽላቕ ክትምምፅ እዩ ረሱል ስ ሰለም ዝኣክል ሶ ንሕና ከመይ ኢና ክንከውን ዳ ጥቃ ረሱል ስ ሰለም ንሽ ጭላፍ ደይብልና ከሎስ ኦኬ ደን ኣዝታ ከምዛ ዘለናያ ነፍስና ከይዋደቕና ደን ከመይ ጌርና ንሕና ኸ ውይ ትሕትና ደለዎ ሰብ ደስ ክብለካ ገለ ከምኡ በቃ ምሻሎ ትምኒት ከምኡ ማሻላ ረቢ ከምኡ ዘለዎም ሰዓት ብጣዕሚ እዮም ዘቕንቑኻ ማሻላ ረቢ ከምኦም ግበረና ካልእ ከ ወርክ ፐርፐዝ ን ፕሮቪዥን ስራሕና ኸ እንታይ ንደሊ ንሰርሕ ዳዝን ማተር ግድን ገንዘብ ዘምፅእ ስራሕ ኣይኮነን ባይ ዘ ወይ ኤኒቲንግ ክኸውን ይኽእል ገንዘብ ዘምፅእ ክኸውን ይኽእል ዕላማ ዘለዎ ክኸውን ይኽእል እንታይ እዩ ግን ብድሕሪኡ ዘሎ እቲ ዕላማስ እንታይ እዩ ትትገብሮ ነገርሲ ኣብ ገዛኻ ዘይትሰርሕ ሓዳር ትመራሕ ኮይንካ ኖ ፕሮብለም ፀገም የለን ግን ከመይ ጌርካ ድበለፀ ምስ ምንታይ ኒያ እዛ መግቢ ክሰርሓ ከለኹስ በቃ ኣጅር እንዳተሓሰበለይ ኮ ከምዚ ገይረ ከብሎ ከለኹ እዚ ገዛይ ከም ዝተፃርዮስ ከምዚ ኮ ኣጅር ክኾነኒ እዩ ከመይ ገይረ በስት ዋይፍ ክኾን እንተኮይነ ሃውስ ዋይፍ በስት ሃውስ ዋይፍ ድሰርሕ ደገ ተኮይነ በስት ናይ ሰራሕተኛ ናይ ደገ ሴም ቲንግ ሃዝበንድ ክኾን እንተኮይነ ከመይ ገይረ በስት ሃዝበንድ ክኸውን ከመይ ገይረ በስት ሰርሕ ኩሉ ትንሰርሖ ነገራት ስራሕ ዘበለ ነገርሲ ከመይ ጌርና ክንሰርሖ ኢና ኤንድ እንታይ ከሰርቪ ይገብር ቢሃይንድ ት ምክንያቱ እታ ኖርማል ሕና ንእሽተይ ምግባርና ዘይተረፈና ግን እንታይ ኣብ ድሕሪያ ዘላ እታ ንያ ናታን እታ ስኻ ጌርካ ክትገብራ ከለካ እታ ንያኻ ተትቕይራስ ብምልእታ እታ ስራሕ ትቕየር ኣነ ሕጂ ብዚኣ ንኣብነት ተመፅአ እስከ ክርአ እስከ መፅኡ ዋትኤቨር ክዛረበ ገለተ ኢለ ትርጉም የብላን ምሽ በቃ ብኣንፃር ግን እስከ ምናልባት ከምዚ ከማይ ዝነበሩ ኣይዶኖ ንዓይ እዚኣ ተወላዓትለይ ኣላ ሞ ምናልባት ከምኡ ህልው ይግደሱ ላኾኑ እዮም ረቢኻ ሽዑ ምናልባት
I don't know بقى reward قبل نخوني እስከ let's try تيلقن ات intention completely shift يرو سلو زلو أنا وشت أي عقابة تسمعني مالتي ካልኣይ እንተ ደኣ እቲ ኢንቴንሽን ተቐይሩ ንፅቡቕ ንሕማቕ ተኮይኑ ሕማቕ እዩ ወላ ሓንቲ ኣይጠቅምን እዩ ንፅቡቕ ተኮይኑ ኸ በረካ ከምፀልና እዩ ሶ እንታይ በረካ ንኸምፀልና ኢና ንሕና ናብ ምንታይ ናብ በረካ ንክንቅይሮ ትንገብሮ ዘለና ንእሽተ ይኹን ወላ ሽቓቕ ምሕፃብ ይኹን ከመይ ጌርና ናብ በረካ ክንቅይሮ ኢና እንተ ደኣ ከምዚ ኣላህ ኮንሽስ ተኮይንካ ተቕዋ ተለካ ገለ በረካ እንዳመፀ እዩ ዝኸይድ ሶ whatever we do كمي يرنا بركة دلو كز بركة تزيبلو ولا مليون ولا نصر ولا whatever يمتى بركة تزيبلو بركة يقولون كيس تما أرنيا شحيلو خيدي مالتي زجبرنا تجبرنا مالتي so زعامة زي أسي مثلا بركة دلو انتي كجبر إيه حمشايكا relationship مس فاميلها مس حواتك مس درها whatever زلوها مالتي انتي كم يكون كونينا كمي جرى أنا دهر حجي كمي أنت عينت حفت خوني أنت عينت حو خوني أنت عينت أبو خوني أنت عينت عد خوني أنت عينت دك خوني نسدراي أنت كمي نكون كون دينا كمي عينت كون دينا لناسك patient هدوءات مهورات كمي relationshipنا ركبنا كمي هو خونسو communication زمولو كبرت سنسعد زلو دفرت زي بلو من عاق زي بلو تحتنا زمولو كمي يكون كونينا نتي أنا نتي بوتاخه نتا جزا نبلا هم نجبراسي انتي كمي جرنا إنا هم كنا مسلا كمي جرنا إنا بقى تصبقتي beautiful كنجبرا especially أب حدا قوانا زي تفولتو imagine ولا حدا سب زي تفولتو سي مستمر عخايقن he becomes بقى مرة close بأنصارو نسدرخا تحفر تجمر موردن نسو أيكا أور نسويتها إذنت إزعجنا يا رب العالمين ميراكل ينبر ولا حنتي مسوي على خمسة مس قلا كم يتخون because why القرآن لنا وجعل بينكم مودة ورحمة because كاب رب سلزمت ست مودة رحمة بري أيتفولتو أيتطيقو دا أبوخا موردن سو أيكا أبوخا حفركا جمر حوخا حفركا جمر يخون كاب سو أيكا نالي so it's إذن يا رب صار حسوزنا كم يجرنا إنا احنا صبو يرنا تشيرس كنقولو كلاي انتي حلمتات لنا نمصا كنقولو من دل النجارات تاي زدل اوشتي you know تندليو غمتات نوصايو حجي تاينا ندلي كز منات تا 2026 رب العالمين ساعت خون تي تراست ملئتيلنا تاينا ندلي كات زلنا يخم وص خنبل دينا ولا انتي زهنتيني إلنا مس نفسناس اسكزي حجتاي نقبالنا نفسنا كون كنا لنا مالتكوي قبو اخن هباسي نقرارب لنا مالتكوي كز سبات كوينا نسبت رحنا عندنا برنا ندرسنا يا نفسنا ويد إنه في الديتا نفسنا قدم كدادم كوبايانا خي ملأنا نسب كانت يلا ينخلينا راحة اللاسة أوكي إذا كل نقبل كنا توكل is important إذا توكل تجرنا أنت يخون إتي كنترول إتي أنا خبط صحي كمي جير جلمل تاسي نقول فلنا ما تكوي أوف الحمد لله تريزالت نقول عوانا يكون خمي من دخلنا مالتي نزي إفرت زد كمان ناس إتي وتصيد كابانا نيرو تزخون كا نقول كابانا وتصيد هيكون نقول كابر بيكون دي ربي يزبط حنا شو إحنا وليش جس دوتي إفرتنا نزلنا سطح نربي من أبينا نجورة تودع شعو ومن يتوكل على الله فهو حسبه so شعزا فيجن بورد صحيفنا وملالينا قلملتات كم تازلنا تخيلنا شعو تاين قبرة سومناوي نرأيا سومناوس ناي نفسنا جيزة إلنا نفلوان أور ولا تخون واتينا بيننا دينا مس نفسنا كالا سب زي بلو ما حزانا سب أينا حفتنا دقنا قلملو زي بلو مس بيننا مس نفسنا خوي الناس سكا تدخدو دولكم مخنياتو تزي زخا خيرنا سومناوي حجو واتينا ديسمبر واتينا نكست ديسمبر تخفيتنا ينتي ترقم الله سو سومنا ونذكرها مش نفسنا تزخخيرنا انتي تكون ناوي اتسرح سو انتينا نحط شو نفسنا انتي الله حنتي سقوميت كسقوم ناب ادب صحني حدا بود سمعك وقت محجي ويل سميث تفولت وتخوني هم هيزنا اكترز ابو انتي المخرم نيرو من دق تصرحو تلالي خمسي نتا كم زد تطبتي تصرحوتي طب
نستسرحو سي نتا مندق نختسرح سي سومس نتا مندق كتسرح ليكونكم تحاسبوا لهم نتا طوب كتقومطوا خلهم بقى تصبوا جركم بيرفكت جركم تقومطوا نتا طرح حسابكم يلو مندق قال تحسبوا التحسب مجمرتا مندق مخانو فيتكم الله مش بقى بدحريو ترسعوا تا طوب كمي جرا يقومطا تقولالو شو عجنا بلان تمص مالتي تا بلان كنت طوب تدماميران مندق سرحمش اوكي كمي جرا ان صبو جرا غوباي موباي قال خي كونه صبو جرا دلدل تجرا يقومطا تقومط نصبحيتو تحانت خ بدحري ابر العلع اخو خلخو خمي اب غونا خجبر الله خلخو خمي صبقت طواي مواي كيتو سطرح بقى نبا طرح فوكس تجيرناكو أنا هنا انتي نخون جن ناي مزاي نحسب مش ناي تمندق بالعابي وقاله شو انتي نتا شعو نقبر تقب انها نيش شي تا طوم اماتسي اين قبرينا because overthink بحساب بجنكتن بدغي محان يغرفو كي قبر السقومت مالتي سو نحنا قن كوفا بيلنا السات صوبو يرنا نقومتا نقع طرح فوكس نقول سو تاي مالتي زياخه لو ما عندي اتقدسنا انا حجي زازلنا يا ساعات انتي كقبري لو ما عندي اور باي اور اذا ساعتها قبري حجي دحن بقى صباح ربي حيزوا الله ميبي كوي لنا كون ميبي لا سمح الله لاست ديت خون وي دون نو لاست اور تخون وي دون نو كن تازلنا ان نحنا نفل تازلنا نصابا بقى اوكي زي اخا امبورتانت وات كان اي ريليس انتي كقدف ودقدف زلنا معت نغرات يزولو كاب نفسي جميركا من إنرجي زي ود اللي سبي خقدفو وي انت اي خقدف كم انت جروبات يخو كاب واتساب مليون واتساب جروب ملينا زولو كم انت اي خقدف تليفون مبزح دي خقدف تيفي بزح مرأي دي خقدف اب تلكاملك علالات زطفو نقرات دي خقدف نزا نفسنا زبلنا يالو ما انت ملئت رب زحابنا نفسي كمي جيرنا كل تي انرجينا بان خنملسوس قالي نقر كون قدفو لنا مغنياتو اتملي إوا زولو نعا فوكس نغي نقبرس بزوح نقارات يزولو كالي الدنيا اش مشاقل قلملا الدنيا قلنا حنا إناكو ناي نفسنا سو انتاي نقراتينا خنقرفهم زلنا تا نقابنت كتع بزوحنا كاتعت خوينا إنرجي بتاعم إذا سحب كتع اوكي كتع قدفوي تحرج ولا نتقاقي سبنا رأخو قال مش ستي أتصبو يركاتو نقرمش زي هم نحنو قاتيلك اوكي حراي بقى مغنياتو تي إنرجي خود داينو تد أنا ومرة بك أبكت عقداتو نلا اليوم انتا يوم تليفون تيفي whatever سبتلك كل ديد لنا نجر انتا إنا كنقدف كنصحفو معنا توم نقود فوم كنصحفو معنا توم نقوبرهم راح يكون نقول لاي توم نقود فوم طبايات توم زيد ليو تيكي تي نيجاتيف سيلف توك اي انا دا كلا زد اصيل كاي الدنيا صيدا عندي خباد عندي خوينا واي قال ملا all is negative بقى طعمت تزي كوين خبط افنا توصسي حماق توص كم زي ولا مالتي براكتس نقبره حسابنا ولا حسابنا قدم first of all بحسابنا ياكشلي دجمر تنحسبه إنه دوص سو حسابنا نيجاتيف كحسب كله حماق نقر نبقى احنا نبصبو نغيره اوكي دحاني كم زي نانو كم زي لابلنا نبصبو اكسايت بقى صبو نقر نذكرنا نقرفو مالتي اتي زيد لنا سودد لنا ديد لنا صحيفنا لنا سو خمتا شح عباس كان زي أقول زي زخاخرنا أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن أقل ولا توحد جن كسالنا تزلوا is always better so بزين كقد فوقمي زين حتى زين نزخول ندلي كلاتنا وشنا ندلي دلنا تمنيتي أوكي زين حتى زين نفسنا نحسب لنا مع سي فرحسي بقى كم تطويله لك كم زمشالو الناس نحسبومو زحلفه ناي 2025 زبلنا مع سي تطويله نيره دن شعو اوكي كم تاني ستنا هاجرسكه ناتي بارت خجبر even though دخيمات سميئة كل قول عقل خلو اوكي ناتي كل لوكو زما شغلنا الدنيا كلاتنا لنا دن مسؤ خلو ناتي انت كجبر كم حياش حجخ كابزي إن زجبرنسي انتا يا ناتي سفا والمروة ناي 2026 لنا نحسب تا again تا تتقمنا دقاقي مننا نبزي أخيرنا كيدنا تماليسنا انتا إينا ب patiently يعني بعقلي غيرنا
انتاي صفا والمروة ياخدكوننا 2026 كالك انتاي ميراكلي زبزو له زخنا أنسي واي إذا عاد سايفو تخون يكون زولو بقى أصيل كي إذا عاد خوين زولو قلمنتات بقى فول ستوب حجستا ميراكل سحان تغيت انقاس أصناس كنت متسألنا دلينا لنا مالتي سو حجس نتصحفن انتاي انت ندلين قن أنا حنا إفرت زين قبر لنزلنا سو تن إفرت قبر لنزلنا نتصحفن انتاي أنا بزوح نقرالو كحسبه الله حجي كجوبات حوز دلي قن قليل قبرول قليل خا خي قبر دلي يطرح أوكي موز دامو سو ناي بحق ويك غور فولني ويك دلي تغينا ناتي بارت انت يخقب تاناتي بارت شو مس رب العالمين تراست تان رب العالمين مخنياتو ربك قالو سلو زخونه بنفسنا طرح يكون انت من دلومش ناب ربي سو نواجرنا اند قال اي كاني بزوح نقر سبب سمعنا انتاي كأنا سب زي ردأني كم ناي ستنا مريم ميبي أنا تعقمي نقول خلقه جن سب زي ردأني يكافئ إنه ويكا يحميني يتعرفني ويوادقني أوكي سوغ انتاي يالو زخونا بسمع عن حما جن ستيل ولا حما تسمعني خلا trust تناي رب زلني إيمان جن زي ودقني and لا تحزني انتاي مالتي يا رب بس لا تحزني قبل خلص what does it mean it's okay إن شاء الله أنا قال حما تذكر مش شعوتها لا تحزني نذكر ما هاتو تسب تي قال زقات منا تو situation يقات منا لهمش then let's أبتا moment تي حما أسمعنا خلو رب نذكرهم رب خا it's okay أجخي ولا كالو مالتي أنا اللي خوخي سو كما أترعبي الناس زين نحسب لن سو كال كال بقن عناخه انت يا أخي قبر رب العالمين كم دي قرفن استاد السيمي anyways كابزي إن كلن ستوري ناي هاجر ناي ستنا مريم ناي سيدنا إبراهيم كلاتهم سي مسناتنا جولس نتححزو مسناتنا دليت كز at that moment نساتهم ناتهم علامة زنبرة شعو نسو تاتي نيرو سو ناتنا خنتاي ناتنا خلوغل حجساتهم كاونتم تاي تمهيرنا trust بقى نابرب trust غيرنا اتدين دليون نقر نبطحو سوري زهرة بزي حلكم ودي اللغو حجي ديسكاشن نجمر انتاي كن باتح ندلي بليس حلمهم يشترلي شيرا قابرنا دسك بلنا مالتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته